بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم في صباح هذا اليوم الجديد، ثاني أيام مهرجان حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه، حيث ينطلق في هذه اللحظات وفي هذه الأثناء أول أشواطنا الصباحية. وبرنامجنا لهذا اليوم في الفترة الصباحية هو عبارة عن 22 شوط، هذا هو أولها في هذا اليوم الأحد 31 من شهر مارس لعام 2019، 24 من رجب لعام 1440 للهجرة. مقدمة الشوط، ومن تحتل المركز الأول جائزة نقدية قيمة رصدت للفائزة بالمركز الأول في هذا الشوط. المركز الأول ومن تحتل الصدارة الضبيلي عمر بن محمد بن ماجد الحجري، ضيفة عزيزة قادمة من سلطنة عمان الشقيقة. بينما دور المركز الثاني تصل فيافي لمحمد بن لويهي بالهي الجحافي. على المركز الثاني حصل دخول من تكريت لطالب بن عبد الهادي بن طالب الشهواني. دور المركز الرابع ومن تتقدم هقوة لسالم بن علي النجم المري. أيضا المركز الخامس ومن تتقدم الحذرة لمبارك بن محمد بن هادي الجربوعي، خطفت المركز الخامس وتقدمت مباشرة إلى المركز الأول. هقوة أو الحذرة خطفت المقدمة، بينما المركز الثاني الانطلاق من هقوة لسالم بن علي النجم. دور المركز الثالث ومن تتقدم الجزيرة لناصر بن محمد بن راشد الدوسري، خطفت المركز الثالث. ننتقل إلى المركز الرابع، الظبي لعمر بن محمد بن ماجد الحجري على المركز الرابع. بينما فيافي راعية إنجازات يا أحمد الجحافي، واسعد الله صباحك. راعي فيافي في رصيدها كم؟ 5 نقاط في رصيد فيافي، يعني اليوم مرشحة ترشيح قوي لانتزاع هذا الشوط الأول الرئيسي في فترتنا الصباحية. أشواط مفتوحة لهجني أبناء القبائل، إنتاج ودايع مشترى، كل شيء. اليوم يوم مفتوح للملاك والمضمرين، نتمنى إن شاء الله التوفيق. نرحب بالمشاهدين الكرام عبر قنوات التلفزة، عبر قناة الريان الفضائية، تلفزيون قطر، وقناة الكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن، وموقع اللجنة وسناب اللجنة. نتمنى للجميع التوفيق. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى الصدارة، ما زالت المقدمة والمركز الأول مع الحذرة المبارك بن محمد بن هادي الجربوعي الدهن مع المركز الأول، بينما الدوسري الجزيرة مع المركز الثاني. ناصر بن محمد بن راشد الدوسري خطفت المقدمة في هذه اللحظات. دور المركز الثالث ومن تنطلق هقوة لسالم بن علي النجم. فيافي مع المركز الرابع برصيدها المليء بالإنجازات، وهي عائدة من إصابة، نتمنى لها إن شاء الله التوفيق. فيافي من تعود من إصابة في هذه المشاركة مع أحمد الجحافي. المركز الخامس الظبي لعمر بن محمد بن ماجد الحجري، ضيفة عانية من سلطنة عمان الشقيقة. 1500 متر عن خط النهاية يا مضمرين. الله يا الرومي، يا فهد يا الرومي، ركز مع انطلاقة الجزيرة اللي على المركز الأول. ناصر بن محمد بن راشد الدوسري يتابعها أحد الشباب المميزين فهد الرومي، فهد يتابعها في التضمير. وصلت فيافي على المركز الثالث، فيافي الجحافي، بينما الحذرة مع المركز الثاني، وتعود ملكية الحذرة لسالم لمبارك بن محمد بن هادي الجربوعي مع المركز الثاني. فيافي مع المركز الثالث. المركز الرابع الظبي عمر بن محمد الحجري. شوف هذا الدخول، شوف الدخول يا مخرجنا، شوف الدخول. نبا تخترق حاجز الصوت. الله يا نبا، الله يا نبا،
هادي بن راشد بن خالد الشهواني. نعود إلى الرومي وإلى الجزيرة اللي على المركز الأول، ترقص والعصا في الأبطان. الله يا الجزيرة، 700 متر تفتتح أشواطنا الصباحية اليوم مع شعارك يا فهد يا الرومي يا المميز دائما في أشواطنا المفتوحة وأشواط الإنتاج. هذه الجزيرة على المركز الأول، وصلت نبأ والخبر والنبأ عند نبأ من تتقدم ما شاء الله تبارك الله. نبأ والجزيرة أول أشواطنا الصباحية. الشوط الأول الرئيسي الصباحي لمن؟ مع الرومي أو الشهواني قادم الشهواني، ولكن الجزيرة تواصل هذا الانطلاق، تواصل هذا التألق، تواصل هذا التميز. الجزيرة مع المركز الأول. الرومي يهدي السلام إلى محبين هذا الشعار. الشوط الأول الرئيسي، نبأ تحاول، نبأ الشهواني مع المركز الثاني، ولكن الجزيرة تنتزع أول أشواطنا الصباحية، تختطف هذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي. تهانينا والناموس لفهد الرومي ولمالك الجزيرة ناصر بن محمد بن راشد الدوسري. أول أشواطنا الصباحية مع الجزيرة، والجزيرة تنتزع هذا الشوط الأول الرئيسي. تهانينا والناموس لناصر بن محمد بن راشد الدوسري ولفهد الرومي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصلت نبأ لهادي بن راشد بن خالد الشهواني. المركز الثالث فيافي لمحمد بن لويهي بالهي الجحافي. المركز الرابع الحذرة لمبارك بن محمد بن هادي الجربوعي. المركز الخامس الفاتنة لحمد بن عايض بن محمد بن حنزاب. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم لهذا الشوط الأول الرئيسي. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، والجزيرة تنتزع أول أشواطنا الصباحية. تهانينا والناموس لمالك الجزيرة ناصر بن محمد بن راشد الدوسري. قطعت المسافة الجزيرة في 6 دقائق ثانية واحدة 9 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لمالك الجزيرة ناصر بن محمد بن راشد الدوسري. تهانينا أيضا لفهد الرومي من قادها في هذا الشوط الأول، بينما المركز الثاني تصل فيه نبأ. قطعت المسافة في 6 دقائق 3 ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لمالك نبأ هادي بن راشد بن خالد الشهواني. المركز الثالث فيافي. قطعت المسافة في 6 دقائق 6 ثواني 5 أجزاء من الثانية. التهاني والناموس لمالك فيافي محمد بن لويهي بالهي الجحافي. وتهانينا والناموس أيضا لأحمد الجحافي. التهاني والناموس لجميع الفائزين. وشوطنا الأول الرئيسي للحقائق القعدان يستعد للانطلاقة، وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. متابعينا ومشاهدينا الكرام في كل مكان في الوطن العربي الكبير، نحييكم ونرحب بحضراتكم أجمل وأطيب ترحيب ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. هذا هو يومنا الثاني ضمن هذا المهرجان الكبير، يوم الأحد 31 من مارس 2019، اليوم الذي يوافق ل24 من رجب لعام 1440 للهجرة. نتابع انطلاقات الفترة الصباحية الخاصة بسن الحقائق من 4 كيلومترات ضمن استكمال أيضا هذه الفئة، فئة سن الحقائق. ننطلق مع هذا الصباح الجميل، صباح يوم الأحد، ونتمنى التوفيق للجميع بعد أن نهني صاحب المركز الأول في شوطنا الأول الرئيسي في هذا الصباح.
مع الجزيرة التي حققت بشعار الدوسري ناموس الشوط الأول. ناصر بن محمد بن راشد الدوسري حقق مع الجزيرة ناموس الشوط الأول. على بركة الله قبل لحظات انطلق شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالقعدان. ننطلق مع هذا المسار، نعلن المراكز المتقدمة بادئين مع دينار اللي يحتل المركز الأول، خالد بن إبراهيم بن محمد بن إبراهيم الفضالة على المركز الأول. المركز الثاني هنا يتقدم وينطلق مبعد عبد المحسن بن سالم بن حمد بن بريك المري على المركز الثاني. المركز الثالث هنا شعار البرنس. على المركز الثالث عساس سالم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت على المركز الثالث. رابعا اللي يحتل المركز الرابع وينطلق بالمركز الرابع مهيض، ايضا شعار الدوسري قادم، فهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري على المركز الرابع. انتقل لاتعرف على المركز الخامس، اجد الهلالي منصور بن خليل بن منصور الشهواني على المركز الخامس. هذا هو النداء الاول. متابعينا مشاهدينا الكرام، مسار ال4 كيلومترات، مسار الناموس، أين سيتجه ناموس هذا الشوط الأول في الفترة الصباحية مع هذه السبق، مع هذه الأصايل اللي تندفع اليوم في ميدان التحدي هنا بمنطقة الشحانية، أحد المناطق الجميلة هنا. يا سلام، نعود إلى مجريات المركز الأول. الشعار الأصفر ينطلق بالمركز الأول حاملا آمال. هنا بن بريك مع عبد المحسن بن سالم بن حمد بن بريك المري مع المركز الأول. مبعد على المركز الأول. الله يا مبعد، ابعاد كنتم ولا قريبين؟ وين الموقع؟ الموقع وين؟ عند لوحة كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية وعن الناموس، بينما يتقدم دينار بشعار الفضالة على المركز الثاني. اين انت يا البرنس؟ قادم البرنس على المركز الثالث. الشعار الجميل العنابي بالنجمة البيضاء، احد الشعارات المهمة في هذا العالم الساحر، حقق رموز هذا الشعار وحقق سيوف. الله، نعم، الكل يعرف هذا الشعار، يعرفه جيدا. شعار بن عقيل على المركز الثالث. المركز الرابع، والله الدوسري يمكن يسويها، الدوسري يمكن يسويها للمرة الثانية مع مهيض. الله، فهد بن محمد بن راشد الدوسري على المركز الثالث. المركز الرابع، اول نداء للطاير، طاير من الفرحة، طاير عامر بن علي بن عميران بن بجاش الف هيدا، خلها عند 500 يا بن بجاش. الله، من القادم؟ رقم واحد، هذا خطير، رقم واحد، نجم يحمل الرقم واحد، جابر بن محمد بن ناصر بن لخن، خطير يا الدوسري. الله، الشوط الاول دخن الشوط، ولع الشوط الدوسري مع المركز الاول. وهنا دينار الفضالة، خالد بن ابراهيم بن محمد الفضالة، ونجم من الجانب الاخر. الله يا نجم، وجابر بن محمد بن ناصر بن لخن المري قادم بكل قوة. نجم عليه الرقم واحد في الشوط الاول الرئيسي، يحقق الناموس، ينتزعه انتزاعا موفقا، حقق الناموس. جود مورنينج لنجم، وصباحك خير يا جابر يا بن محمد يا بن لخن المري. الله، تهنئة خاصة من بن خزينة مخرجنا لهذا البطل، بطل الشوط الرئيسي الاول جابر بن محمد بن ناصر بن لخن، على فوز نجم بالمركز الاول وحصوله على الناموس. تهانينا على هذا الانتصار المميز في هذا المهرجان الكبير. المركز الثاني دينار خالد بن ابراهيم بن محمد بن ابراهيم الفضالة. المركز الثالث
المركز الثالث جلاد سالم بن محمد بن راشد آل مقارح. المركز الرابع الطاير عامر بن علي بن عميران بن بجاش آل فهيد. المركز الخامس مبعد عبد المحسن بن سالم بن حمد بن بريك المري. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الشوط الرئيسي الأول حققه صاحب الرقم 1 نجم جابر بن محمد بن ناصر بن لخن. جود مورنينج يا جابر على هذا الفوز المستحق في هذا الصباح ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. يا سلام، 6 دقائق ثانيتين 7 أجزاء من الثانية هو توقيت نجم تهانينا والناموس بن لخن على هذا الفوز المستحق في شوطنا الرئيسي الأول. بينما المركز الثاني وصل دينار خالد بن إبراهيم بن محمد بن إبراهيم الفضالة. 6 دقائق 4 ثواني 7 أجزاء من الثانية تهانينا والناموس للفضالة على هذا الفوز. بينما المركز الثالث الشعار الشطرنجي وصل بالمركز الثالث وعليه الرقم 3 جلاد لسالم بن محمد بن راشد آل مقارح. تهانينا والناموس التوقيت الزمني 6 ثواني 3 أجزاء من الثانية، يعني 6 دقائق و6 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لكل الفائزين في هذا الصباح الجميل. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم وأرحب بكم أجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان شحانية، بهذا المهرجان السنوي، بهذا المهرجان الكبير، المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة، على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. متابعينا الأعزاء، انطلق شوطنا الثالث للإبكار الحقائق ومن مسافة 4 كيلومترات. إذا حي أيها الحفل الكريم، تهانينا والناموس لمالك الجزيرة من انتزعت الشوط الرئيسي في هذا الصباح، ناصر بن محمد بن راشد الدوسري من حققت الناموس في أول أشواطنا في هذا الصباح. وتهانينا والناموس لمالك نجم جابر بن محمد بن ناصر بن لخن على انتزاع نجم للشوط الرئيسي للقعدان. إذا متابعينا الأعزاء، انطلقت الأسماء الكبيرة، اندفعت الشعارات المثيرة. أتقدم مع لهيب مع المركز الأول عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، من يقدم لنا لهيب على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني تصل القايدة لسالم بن سعيد بن محمد المري، يتقدم مع المركز الثاني، يصل في ثاني الأسماء. المركز الثالث تتقدم في هذه اللحظات، تصل عرين على المركز الثالث، عرين لحسين بن طالب بن علي الجربوعي المري، او تتقدم مع المركز الثالث شودة نداء بن سعدون بن عركش الشمري، من يقدم لنا شودة على المركز الثالث. المركز الرابع عرين حسين بن طالب بن علي الجربوعي المري، يتقدم مع عرين على رابع الاسماء. خامس التحديات، خامس الاسماء جبارة عمر بن محمد بن ماجد بن محمد الحجري، يصل مع جبارة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة أيها الحفل الكريم للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع لهيب على أول الأسماء. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يتقدم بهذا الأداء الكبير، يتقدم بهذا المستوى الرفيع على أول الأسماء. ولكن شودة مع المركز
الثاني نداء بن سعدون بن عركش الشمري من يقدم لنا شوده على المركز الثاني، من يدفع بشوده في مركز الوصافة. ثالث التحديات الكايدة سالم بن سعيد بن محمد المري يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع رابع التحديات تصل في هذه اللحظات، تتقدم الشلفة مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل يصل في هذه الاثناء مع المركز الرابع. المركز الخامس جبارة مع المركز الخامس يتقدم الحجري عمر بن محمد بن ماجد بن محمد الحجري. ولكن متابعينا الاعزاء اعود مع المركز الاول، اعود مع لهيب، اعود مع شعار. الكواري لا زال متحكما بهذا المسار. لهيب لعبد العزيز بن جاسم بن ربيعه بن عيسى الكواري يتقدم مع المركز الاول. ثاني التحديات الكايدة مع المركز الثاني سالم بن سعيد بن محمد المري يتقدم في هذه اللحظات، يقدم لنا الكايدة. المركز الثالث شودة مع المركز الثالث، شودة على ثالث الاسماء نداء بن سعدون الشمري يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع رابع التحديات، المركز الرابع تتقدم مع المركز الرابع الشلفة مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل. المركز الخامس تتقدم على خامس الاسماء جبارة عمر بن محمد بن ماجد بن محمد الحجري. ولكن اعود مع المركز الاول، اعود مع البداية، اعود مع الصدارة. لهيب لا زالت متحكمة مع المركز الاول. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يتقدم مع المركز الاول. ثاني الاسماء، ثاني التحديات الكايدة سالم بن سعيد بن محمد الجربوعي من يتقدم على ثاني الاسماء. المركز الثالث تصل الغزيل لسالم بن صالح بن طالب بن عقيل يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع تصل في هذه اللحظات جبارة عمر بن محمد بن ماجد بن محمد الحجري يصل مع المركز الرابع. المركز الخامس تصل في هذه اللحظات دروب وافسحوا لها الدروب، تتقدم بشعار جابر بن سعيد بن جابر البريدي. ولكن اعود مع لهيب مع المركز الاول، لهيب مع الاداء الكبير. الله يا لهيب. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعه بن عيسى الكواري يتقدم مع المركز الاول، يتقدم بهذا الاداء الكبير. ولكن القادمه الله يا الغزيل مع المركز الثاني بشعار سالم بن صالح بن طالب بن عقيل يتقدم مع المركز الثاني. ولكن لهيب مع المركز الاول. الغزيل على ثاني الاسماء شعار بن عقيل يتقدم مع المركز الثاني. غير مع المركز الاول، استلم زمام هذه الامور لهيب. ولكن الغزيل تهانينا والناموس لمالك الغزيل سالم بن صالح بن طالب بن عقيل على هذا الفوز والانتصار للمركز الثاني. وصلت في ثاني الاسماء لهيب عبد العزيز بن جاسم بن ربيعه بن عيسى الكواري المركز الثالث. جبارة عمر بن محمد بن ماجد الحجري المركز الخامس. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات الكايدة سالم بن سعيد بن محمد المري المركز الخامس. وصلت دروب جابر بن سعيد بن جابر البريدي المري. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الاعزاء لمالك الغزيل على هذا الفوز والانتصار. سالم بن صالح بن طالب بن عقيل 6 دقائق 4 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني لهيب عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة الكواري 6 دقائق 4 ثواني 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. ثالث الأسماء وصلت في هذه اللحظات جبارة عمر بن محمد بن ماجد الحجري 6 دقائق 8 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذا الصباح وفي منافسات ثاني أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان أمير البلاد المفدى
الشيخ تميم بن حمد آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تنطلق منافسات سن الحقائق في هذا الصباح، تنطلق تحديات هذا الصباح هنا على أرضية ميدان الشحانية. على بركة الله ينطلق رابعي أشواطنا شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه الانطلاقة، نتابع هذه المسيرة. نبدأ بالبداية والصدارة. وتابع شاهين هنا على أول المراكز بشعار فهد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور. يتقدم هنا على أول المراكز، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك القادم والمتواجد شاهين حمد بن مبارك بن حمد الكربي القادم والمتواجد مع ثاني المراكز. بينما أتابع مشاهدينا الكرام من يصل مع هذه اللحظات، من يتقدم الإحسان جابر بن محمد بن حمد الدعية هنا يتقدم ينطلق مع ثالث المراكز. بينما رابع الأسماء هنا الأسماء القادمة مشاهدينا الكرام. وتابع في هذه اللحظات وصول وانطلاق من هذه الأسماء، من هذه الشعارات. والقادم والمتقدم يصل البيرق بخيت بن سعيد بن حمد بن سعيد بن مسعود هنا مع رابع المراكز. بينما خامس الأسماء يصل في هذه اللحظات، يصل قابس يتقدم شعاره المميز هنا بريك بن محمد بن بريك المري. هنا يتقدم قابس مع خامس المراكز في هذه اللحظات. هكذا النداء مشاهدينا الكرام لهذه الأسماء، لهذه الشعارات المتواجدة في منافسات الحقائق. أعود بعد أن انتصفت مسافة هذا الشوط، أعود إلى شاهين يغير إلى الصدارة، ينطلق إلى البداية. حمد بن مبارك بن حمد الكربي يتقدم في هذه اللحظات. هنا شاهين صاحب الإنجازات، صاحب العوايد، في أيضا رصيد العديد والعديد. أيضا يتقدم الكربي هنا الزميل صالح بن مبارك الكربي في المتابعة والتضمير. من يقدم شاهين هنا على البداية والصدارة. الله، صاحب نقطة هنا في سباق الأمير الوالد يتقدم، أيضا يتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. شاهين على الصدارة يقود المسيرة. بينما أتابع شعار الدعية القادم مع الإحسان جابر بن محمد بن حمد الدعية يتقدم مع ثاني المراكز. بينما أتابع القادم وصول من البيرق بخيت بن سعيد بن حمد بن مسعود يتقدم هنا مع ثالث المراكز. بينما القادم في هذه اللحظات وصول من شاهين فهد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور مع رابع المراكز. خامس الأسماء في هذه اللحظات وصول من مغادر مسفر بن فيصل بن مبارك العجب الشهواني يتقدم مع خامس المراكز. ولكن العودة مع الكيلومتر الأخير. الله، أتابع الصدارة، أتابع الإحصان يغير على مقدمة الشوط. الإحصان لجابر بن محمد بن حمد الدعية ينطلق بالبداية، ينطلق بالصدارة. ولكن أتابع وصول وتواجد من شاهين على ثاني المراكز حمد بن مبارك بن حمد الكربي. وهناك الأسماء القادمة وصل شاهين فهد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور يتقدم مع ثالث المراكز. ولكن القادم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، أتابع القادم من يتقدم، من ينطلق أيضا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات. وصل البيرق بخيت بن سعيد بن حمد بن سعيد بن مسعود هنا قادم. هنا يتقدم لهب سالم بن علي بن بخيتان نابت المري. ولكن أعود إلى مقدمة الشوط مع الدعية. هنا الدعية على الصدارة مشاهدينا الكرام. الله الله الله، هنا مع الإحصان على الصدارة جابر بن محمد بن حمد الدعية يغادر الجميع، ينتصر في هذا الشوط. هنا مع الإحصان تهانينا والناموس لمالك الإحصان جابر
بن محمد بن حمد الدعية على هذا الفوز والانتصار. لهب وصل في ثاني المراكز سالم بن علي بن بخيتان النابت المري، بينما وصل في ثالث المراكز شاهين لفهد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام زمران لعلي بن هادي بن عبد الله البريد المري. وخامس المراكز كان الوصول من شاهين حمد بن مبارك بن حمد الكربي. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود مع التوقيت الزمني ولحظة وصول الإحصان 6 دقائق وثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لجابر بن محمد بن حمد الدعية على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز لهب ب6 دقائق 3 ثواني 40 من الأجزاء من الثانية. نهني مالكي لهب سالم بن علي بن بخيتان النابت المري. ثالث المراكز كان الوصول من شاهين ب6 دقائق 5 ثواني و5 من الأجزاء من الثانية. نهني مالك شاهين فهد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور. إذا تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم جميعا أعزائي المشاهدين بكل خير. أرحب بكم أجمل ترحيب في هذا اليوم الأحد الموافق 31 من شهر مارس لعام 2019 للميلاد، حيث نقل لكم وقائع هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله. في هذا اليوم ثاني أيام انطلاقة هذا المهرجان، يوم خصص لمنافسة سن الحجايج. أعلنت بهذه اللحظة انطلاقة شوطنا الخامس بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية، شوط خصص للإبكار. نتمنى للجميع كل التوفيق إن شاء الله. شعارات مميزة أتت من مختلف ميادين دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة بهذا المهرجان الكبير. أذهب مباشرة ليتعرف على مجريات وتفاصيل رحلتنا المقررة لهذا السن، وهنا 4 كيلومترات. أذهب مباشرة إلى البداية، إلى هناك التي تتواجد منوى صالح بن حمد بن صالح أبو شريده العذبة، ولكن التقدم يأتي من حضور فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت. بدأ بالتقدم مع حضور التي بدأت بالسيطرة، بدأت بالتقدم على هذه المجموعة المشاركة بهذا الشوط. المركز الثاني سيدة عمر بن محمد بن ماجد الحجري. المركز الثالث الشايبة تتواجد في المركز الثالث أو غزوة راشد بن سعيد بن راشد المري يقدم غزوة في المركز الثالث. المركز الرابع الوجود يأتي من منوى صالح بن حمد بن صالح أبو شريده العذبة. المركز الخامس الوجود من الكايدة جار الله بن متعب بن حمد المنخز المري. هكذا هي النتيجة لل5 المراكز الأولى المتقدمة والمنطلقة بتحديات شوطنا الخامس، شوط لا يقل أهمية عن الأشواط السابقة، حاملا معه هذه الأسماء، هذه الشعارات القوية، هذه الأسماء المميزة التي تنطلق وتتنافس فيما بينها من أجل الحصول على هذه النقطة الذهبية من هذا المهرجان الغالي. لنا عودة إلى البداية، إلى المجموعة الأولى. هناك منوى التي بدأت بتغيير المسار، منوى التي غيرت مجريات الشوط لصالحها. بهذه اللحظة صالح بن حمد بن صالح أبو شريده المري من يقدم منوى على المستوى الأول، بينما المركز الثاني القدوم يأتي في هذه اللحظة من الاسم الذي تقدم. هناك الوصول من تهليلة سالم بن حمد بن طالب بن عقيل النابت يقدم تهليلة، بينما المركز الثالث غزوة راشد بن سعيد بن راشد الخطر المري. والمركز الرابع سيدة عمر بن محمد بن ماجد الحجري. والمركز الخامس الكايدة جار الله بن متعب بن حمد المرخص المري. هكذا هي النتيجة وندانا الثاني لل5 المراكز الأولى. ما زالت هذه المسيرة تسير. هناك أسماء أخرى تتواجد خلف الدائرة الإعلامية التي يسمح لها بالنداء. ننتظر قدومها وظهورها والاقتراب من المجموعة الأولى مع دخولنا بأجواء الكيلو الأخير. ولكن هناك التي ما زالت على الصدارة منوى صالح بن حمد بن صالح أبو شريده المري من يقدم منوى على البداية وعلى الصدارة من ذا البداية الأولى لإعلان هذه الرحلة. بينما المركز الثاني
الملاحقة تأتي من غزوة راشد بن سعيد بن راشد الخطل المري. غزوة في موقع خطير على المستوى الثاني، مستوى يسمح لها بالتغيير للبداية عندما يطلب منها المضمر والمساير. بينما المركز الثالث الوجود من حضور فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت، سيدة عمر بن محمد بن ماجد الحجري بدت بالتقدم في هذه اللحظة. بينما الوصول والقدوم هذه التي تقدمت في هذه اللحظة وانضمت إلى الأسماء الدرعية محمد بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري، تدخلت وانضمت إلى المركز الرابع. بينما المركز الخامس الوصول من الأسماء التي تقدمت، ولكن هناك بشريدة مع الكيلو الأخير 800 متر الأخير. بشريدة صامد مع منوى صالح بن حمد بن صالح. أبو شريدة المري صامد على البداية بدون أي أوامر ولا تعليمات. اقتربت الأسماء، انطلقت الشعارات. غزوة راشد بن سعيد بن راشد الخطر المري، سيدة عمر بن محمد بن ماجد الحجري وشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين السويدي بدأ بالتقدم في هذه اللحظة إلى المستوى الثالث. ولكن بشريدة من وهو 500 متر الأخيرة الفاصلة عن نهاية الشوط. ولكن شوف الشايبة التي تنطلق تغير ما بين المواقع من موقع إلى أفضل. خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين السويدي، لكن منوى ما طاعت تستسلم لجميع الأطراف التي تأتي للمنافسة لانتزاع موقع الصدارة. منوى على موقع البداية منذ إعلان الرحلة الأولى لهذا المسار القوي. صالح بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة من يقدم منوى بهذا الأداء، بهذا العطاء، بهذا المستوى الجميل. سلام بشريدة، سلام منوى، سلام على هذا الأداء. هذه لحظة الوصول، معلن الفوز، معلن القوة والتحدي للجميع. هذه لحظة وصولها إلى خط النهاية. الشايبة في المركز الثاني، خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين السويدي. غزوة في المركز الثالث، راشد بن سعيد بن راشد الخطلة المري. بينما المركز الرابع الدرعية محمد بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري. والمركز الخامس الواعية بريك بن محمد بن هادي بن هليل الغفراني. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز الأولى بشوطنا الخامس. تهانينا والناموس لمالك منوى من قدمها بأداء جميل، بأداء مميز. صالح بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة قاطع مسافة 4 كيلومترات، توقيت زمني وقدره 6 دقائق وثانية وجزئين من الثانية. هذا هو توقيت منوى لحظة وصولها إلى خط النهاية. بينما التي أتت على المركز الثاني الشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين السويدي قاطع المسافة 6 دقائق وثانيتين 9 أجزاء من الثانية. تهانينا له والناموس. غزوة من أتت ثالثا راشد بن سعيد بن راشد الخطلة المري قاطع المسافة 6 دقائق 4 ثواني 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق بهذه اللحظات الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات هذه الفترة الصباحية، ثاني أيام هذا المهرجان وهذا الحفل والعرس التراثي الذي نشاهد أيضا التحديات الحاضرة في هذه الانطلاقات المميزة في مهرجان أمير البلاد المفتى. لنبدأ مع مسيرة وحماس هذا الشوط، لنتابع معكم مقدمة أول الأسماء وأول الشعارات. لنرى سياف مع الهاجري، من يقدم سياف مع انطلاقة أول المراكز. ظافر بن عبد الله بن فالح بن ظافر الهاجري المركز الثاني. الله يا هذا الشعار، شعار مميز بانطلاقاته، شعار بالعمارة من بدأ يقدم لجماهيره الإثارة مع البداية ومع المركز الأول. شاهين لعبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري المركز الثاني بمجانبة لشاهين. ينطلق سياف لظافر بن عبد الله بن فالح بن ظافر الهاجري المركز الثالث. نقلتنا لانطلاقة ثالث المراكز ليتواجد مغادر ظافر بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي مع انطلاقة شعار من طفل الحاضر بانطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع شعار أيضا أدهم لأحمد بن محمد بن فهد آل خاطر. نقلتنا إلى المركز الخامس التواجد من قبل عقاب فرج بن محمد بن فرج بن مشروم العوير المري مع انطلاقة المركز الخامس
سادس ومع خامس التحديات وانطلاقة أيضا ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى الحاضرة والمتواجدة. هذه هي الانطلاقة المميزة، لنرى ونتابع أيضا شعارات حاضرة متواجدة، ونشاهد أيضا على الكادر الأسفل المسافة الفائقة ما بين المركزين الأول والثاني وبقية الأسماء الواصلة والمنطلقة والباحثة عن اختطاف نقطة ثمينة بهذه الانطلاقة وبهذه المسيرة الحافلة بالإنجازات. لنعود إلى البداية لنرى مقدمة هذا الشوط مع انطلاقة أول المراكز. لنتابع يا بن خزين انطلاقة أول المراكز، من قدم لنا أيضا الفايز في شوط ما قبل الماضي، وحظى أيضا بمنافسة شريفة وأتى خامسا بانطلاقات عبد الله بن محمد بن حمد بن خزينة. وكذلك مخرجنا المميز يقدم لنا بن خزينة هذه اللقطات المميزة الثمينة الرائعة التي يستمتع بها المتابع والعاشق لهذه الرياضة. نعود إلى مجريات الشوط لنتابع معكم شيل عبد المحسن بن طالب بن علي بن عمارة المري المركز الثاني، تواجد سياف ظافر بن عبد الله بن فالح بن ظافر الهاجري بمنافسة ثنائية جميلة بحوار ثنائي عنوانه الناموس، ولمن الاختطاف الناموس بمسيرة هذه الأسماء الحاضرة. المركز الثالث شوف اللي بدأ ينطلق بهذه اللحظات، يصل لأول ندى هداج يتقدم بهذا الشعار المميز. محمد بن سالم بن عبد العزيز بن شنان المري. لنرى ونتابع المركز الثالث وثالث التحديات. المركز الرابع غدوم الأسماء، غدوم الشعارات، أعقاب فرج بن محمد بن فرج بن مشروم يقدم لنا أعقاب. المركز الخامس من يحمل الرقم 5 مقاتل ظافر بن تركي بن حمد الفطيح اليامي مع المركز الخامس. دخلنا أجواء الكيلومتر الأخير، شاهين سياف شاهين لوكود شاهين بدأ يحلق على أرضية ميدان الشحانية بانطلاقته بتقدمه مع البداية بحضور شعار بن عمارة. عمار يا بن عمارة، عمار يا بن عمارة. الله، عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري مقدما لنا شعاره، مقدما لنا الإثارة، مقدما لنا الانطلاقة الجميلة مع البداية بن طفل شعاره قادم. الله، الأسماء واصلة لا تنظر للخلف يا بن عمارة، أسماء خطيرة قادمة، أسماء مميزة حاضرة بانطلاقة هذا الشوط. المركز الثاني غدوم مقاتل ظافر بن تركي بن حمد الفطيح اليامي. المركز الرابع شوف يا بن خزين الخادم نواف بداح بن فهد بن صقر الخالدي غاتم يخلد اسمه مع اسماء الفائزين المتوجين بهذه المسيرة. كذلك سمير الحريري غادما شعاره مع شيل سالم بن ثيد بن راشد المري. وأمور الصدارة تغيرت مع مغادر ليقادر بناموس هذا الشوط، ليقادر بهذه النقطة الثمينة بانطلاقة أول المراكز. ظافر يظفر بنقطة هذا الشوط، ظافر بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي يحظى بن فطيح بهذا النجاح باكتساب أرباح هذا الشوط مع البداية والمقدمة. سلام يا اليامي، سلام وتحية لك يا بن طفلة من رافق انطلاقة وتقدم مغادر ظافر بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي لك الثاني. المركز الثاني كان الوصول من قبل نواف لبداح بن فهد بن صقر الخالدي. المركز الثالث كان التواجد من قبل شيء لسالم بن فهد بن راشد المري. المركز الرابع وصل شيء لعبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري. المركز الخامس كان الوصول مشاهدينا الكرام لكفو لناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجي. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسه التي حضرت في هذا الشوط، تابعنا الانطلاقه الجميله من قبل عقاب او مغادر من خطف نقطة هذا الشوط، واهدى ابناء المملكة هذا الناموس الصباحي 6 دقائق 5 ثواني 5 اجزاء من الثانية. التهاني والتبريكات لظافر بن تركي بن حمد الفطيح اليامي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل نواف، توقيت الزمن 6 دقائق 8 ثواني بدون اي جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لبداح بن فهد بن صقر بن عسيلان الخالدي. المركز الثالث كان الوصول من شعار الحريري 6 دقائق 8 ثواني 5 اجزاء من الثانية. التهاني والتبريكات لمالك شاهين سالم بن فهد بن راشد المري على حصول على المركز الثالث.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى، أرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المتواصلة بهذا الصباح بثاني أيام مهرجان حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. نتواصل بانطلاقة الشوط السابع لفئة الحقائق بكار، ينطلق من مسافة ال4 كيلومترات، يحمل بطياته هذه الأسماء والشعارات الكبيرة التي تتواجد وتشارك في هذه المنافسة المميزة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع البداية والمقدمة والصدارة مباشرة. أول الأسماء تتواجد شقرة بتواجد حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري الذي يتقدم مباشرة مع شقرة على صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني تتواجد مبشرة لصالح بن حمد بن صالح بشريدة قادم في هذا التحدي حاضرا في هذه المنافسة المميزة، بينما المركز الثالث التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني تتواجد الضبية لصالح بن طالب بن صالح بن عقيل يتقدم مع الضبية بالمرتبة الثانية، بينما المركز الرابع أتابع الشعارات والأسماء المتواجدة في هذه المنافسة، بينما المركز الرابع الداودية لراشد بن محمد بن حمد الداعية يشارك في هذه المنافسة ويحتل المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا الغادمة فتون بقيادة سعد بن عبد الله بن مجلي بن سعد الجاسم هو من يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعينا الأفاضل للخمس الأسماء الأولى التي تسيطر وتتواجد في موقع التحدي والمنافسة مع هذه الأسماء المميزة التي تشارك في هذا المهرجان الكبير، في هذه المنافسة المشرفة وبهذه الرياضة المميزة، رياضة سباقات اللجنة العربية الأصيلة، في هذا التحدي الجميل ومع هذه الشعارات المميزة التي تشارك في هذا التحدي. بينما الصدارة والمقدمة مع شعار الدهن الذي ينطلق في القيادة والريادة مع شقرة يتقدم يتواجد في صدارة هذا الشوط حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري يحتل المركز الأول، ما زال غائدا متربعا على عرش الصدارة باحثا عن الناموس وعن الانتصار في رحلة مميزة مع هذه المنافسة الجميلة. بينما المركز الثاني تتواجد ضبية بتقدم صالح بن طالب صالح بن عقيل يشارك في هذه المنافسة يحتل المركز الثاني. المركز الثالث أتابع هنا فتون لسعد بن عبد الله بن مجلي بن سعد الجاسم، بينما فتون بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني وعينها على المقدمة والصدارة وانتزاع ناموس هذا الشوط في هذه المنافسة المميزة. نتابع فتون التي بدأت تنطلق مع المرتبة الثانية، بينما المركز الثالث أتابع الاسم القادم الذي بدأ ينطلق في المركز الثالث شعار الدعية يتقدم مشاركا في هذه المنافسة مع الداودية راشد بن محمد بن حمد الدعية يتقدم مشاركا في هذه المنافسة. المركز الرابع الضبية لصالح بن طالب بن صالح بن عقيل، بينما المركز الخامس بشريدة يتميز وينطلق في هذه المنافسة بتواجد مبشرة صالح بن حمد بن صالح بشريدة. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير يا مضمرين، هو من يفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن الانتصار، بينما هناك الدهن ما زال غايدا، ما زال متربعا على عرش الصدارة باحثا عن الناموس، باحثا عن الانتصار في هذه الرحلة المميزة، في هذه المنافسة الجميلة. تتواجد وتنطلق شقرة حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري مع الصدارة، هنا ينطلق ويسيطر على زمام الأمور، بينما فتون غادمة فتون غادمة في هذا التحدي، متواجدة في هذه المنافسة المميزة. سعد بن عبد الله بن مجلي بن سعد الجاسم يتحرك في هذه اللحظات مع المركز الثاني، وثالثا تتحرك شهاليل محمد بن بقيت بن حميد بن مقال بن برقان المقارح، وصل بأول نداء مع شهاليل الاسم الذي يتقدم في هذه المعركة من أجل الناموس. الله
الله الله الله. تحركت شهاليل وغيرت هنا زمام الامور لصالح بن برقان الذي فاجأنا مع اللحظات الاخيره. الصارم ينتزع الناموس ويحقق هذا الانجاز. محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح مع شهاليل الاسم الذي فاجأنا مع اللحظات الاخيره وانتزع الناموس وحقق هذا الانجاز. تهانينا للصارم محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح على فوز شهاليل وتحقيقا للانجاز. المركز الثاني شقرة لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري. المركز الثالث عالية لسلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني. بينما المركز الرابع سلابة الحميدي براش بن سالم بن الافجح المري. المركز الخامس خيال لفهد بن مبارك بن راشد بن حباب الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعنا المنافسة والتحدي في انطلاقة هذه الأسماء الكبيرة التي تواجدت في هذه المنافسة المميزة في هذا المهرجان السنوي الكبير الذي تابعنا به المنافسة والتحدي مع هذه الأسماء الكبيرة. بينما شهاليل هي المتوجة بناموس هذا الشوط، جاءت بتوقيت زمني وغدره 6 دقائق 3 ثواني 5 أجزاء من الثانية. تهاني الناموس لمحمد بن بخيت بن حميدي بن برقان بن مقارح على فوز شهاليل في المركز الأول. المركز الثاني وصلت في المركز الثاني شقرة 6 دقائق 5 ثواني جزء وحيد من الثانية. تهاني والناموس لحمد بن سعيد الجربوعي المري على فوز شقرة في المركز الثاني. المركز الثالث وصلت عالية 6 دقائق 7 ثواني 4 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لسلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني على فوز عالية في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة مع هذا الانطلاق الجديد لشوط من أشواط التحدي والمنافسة على أرضية ميدان الشحانية بتحديات هذه الشعارات المنطلقة والمتواجدة والقادمة من جميع دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة في هذا التحدي الكبير في مهرجان سيف سيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه من كل شر ومكروه يا رب العالمين. تنطلق هذه الشعارات وتنطلق بصحبتها الآمال مع هؤلاء المشاركين والمضمرين الباحثين عن الإنجاز، الباحثين عن الناموس، الباحثين عن السيارة أو من يتواجد هنالك على المركز الأول مباشرة. نرى ونتعرف على مقدمة الشوط. شعار بن عمارة على المركز الأول يتقدم ولكن ينخطف في هذه اللحظات، ويتواجد هنالك مخلاب لسلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني المتواجد بهذا التحدي الكبير وبهذا الانطلاق مع تحديات هذه الأشواط المتواجدة وهذه الأشواط النقدية. نعم، نرى على ثاني المراكز، نتعرف على ثاني المراكز في هذه اللحظات الذي ينتقل بدوره إلى مقدمة الشوط. مزعل لعبيد بن عبد الله بن جار الله بن سالمين يتواجد برفقة شعاره على المركز الأول، ينطلق مباشرة بتحدياته وانطلاقاته. نقلتنا إلى شعار بن عمارة المتواجد في هذه اللحظات على ثالث المراكز بانطلاقة حصاد لراشد بن طالب بن علي الجربوعي المري المتواجد والمنطلق على ثالث المراكز. رابع الأسماء نرى حايز المتواجد لعبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي المنطلق على رابع المراكز. أما خامسا فهنالك في هذه اللحظات على خامس المراكز لحظات ونتعرف على خامس المراكز. نعود مشاهدينا الكرام مع المراكز المتقدمة ونرى مقدمة الشوط. لا زال بن سالمين على المركز الأول في هذه اللحظات، ينطلق انطلاقا ممتاز برفقة مزعل المتواجد العبيد بن حمد بن جار الله المري. بن سالمين متواجد بانطلاقته وبتحديات شعاره. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثاني الأسماء المتواجد من الجانب الأيمن المنطلق مخلاب في هذه اللحظات. هنالك من الجانب الأيمن ينطلق مع سلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني المتواجد والمنطلق مع ثاني المراكز. أما ثالثا فوجود حايز المنطلق على ثالث المراكز مع عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي المنطلق المتواجد. وهنالك شعار بن عمارة المنطلق مع حصاد مع راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري.
رابعا. أما خامسا فوصل قصاد أو لفان المنطلق على خامس المراكز الملكية لحمد بن راشد، حمد بن فهد بن راشد بن حمده النعيمي، متواجد على خامس المراكز. نعود مشاهدينا الكرام، نعود مع المركز الأول مباشرة، نعود إلى من غير الأمور ومجريات الأمور في المقدمة. هنالك مخلاب على المركز الأول ينطلق في هذه اللحظات مع الحوسني وشعاره سلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني الذي يطلق لنا عنان مخلاب المنطلق على المركز الأول بتحدياته على مقدمة هذا الشوط في هذا التحدي الكبير. نقلتنا إلى ثاني المراكز، وصل هنالك حايز عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي منطلقا برفقة شعاره، وهنالك بن سالمين المنطلق، ولكن في هذه اللحظات ينخطف ثالث المراكز مع وليف لعلي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح المنطلق على ثاني المراكز. في هذه اللحظات بدأ التحدي وبدأت المنافسة مع تحديات هذه الأسماء المنطلقة. نعود مع الحوسني وشعاره، الحوسني لا زال على المركز الأول، الحوسني مع مخلاب، مخلاب يا مخلاب، ولكن بدأ التحدي، بدأ الانطلاق. هنالك من تواجد، شعار النعيمي قادم كذلك في ثالث المراكز. لفان يا لفان ينطلق هنالك مع حمد بن فهد بن راشد النعيمي المتواجد على ثالث المراكز. يما رابعا فهنالك حائز لعبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي، وهنالك لكن نعود مع شعار بن قرح المنطلق هنالك مع المركز الأول، ينطلق انطلاقا ممتاز. الله الله الله، وليف يا وليف على المركز الأول، وليف ينطلق انطلاقا ممتاز مع علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح المنطلق على المركز الأول. الله الله الله، هنالك السلام مباشرة يا الكربي. وين السلام؟ إلى مخوف. نعم هنالك مع بن قرح، ولكن النعيمي خطير، والله النعيمي خطير من الجانب الايمن. النعيمي قادم بكل قوه مع لفان حمد بن فهد بن راشد النعيمي، ولكن الدخول جماعي مشاهدينا الكرام، او نعم لفان لحمد بن فهد بن راشد النعيمي الذي انتزع المركز الاول في اللحظات الاخيره. نهني النعيمي وشعاره حمد بن فهد بن راشد بن حمده النعيمي الذي انتزع المركز الاول مع لفان في اللحظات الاخيره. ثاني المراكز كان الوصول مع بن قرح علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح مع وليف. اما ثالث المراكز فكان الوصول، ثالث المراكز كان الوصول مع حائز لعبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. اما رابع المراكز كان الوصول مع مخلاب لسلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني. اما خامس المراكز فكان الوصول مع قناد لقبلان بن جمعان بن سالم الدوسري. مشاهدينا الكرام كما تشاهدون في هذه اللحظات التوقيت الزمني 6 دقائق 5 ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لحمد بن فهد بن راشد النعيمي على حصول لفان على المركز الأول. ثاني المراكز كان التوقيت الزمني 6 دقائق 6 أو 5 ثواني و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك وليف علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح. أما ثالث المراكز فكان الوصول في 6 دقائق 6 ثواني بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك حايز عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. انطلاقة شوطنا التاسع، نتابع وإياكم هذه الانطلاقة وشوط من أشواط الحقائق البكار من ضمن الأشواط النقدية. هنا في هذه اللحظات نتابع هذه الانطلاقة والاندفاع ونتابع المراكز الأولى المتقدمة. دائما وأبدا نوافيكم بما يدور حول الخمس المراكز الأولى. نتابع وإياكم المقدمة والصدارة هناك مع خيال لتركي بن عايض آل حسن آل فهيدة هنا في هذه اللحظات بشعار عبد الله بن حسن ومع المركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني. المركز الثاني خلابة
لمنصور بن عبد الله بن علي العطية على المركز الثاني هنا في هذه اللحظات بهذا الانطلاق مع خلابة اللي على المركز الثاني هنا في هذه اللحظات وغيرت على المقدمة. بينما المركز الثالث ومن تصن الشايبة لمحمد بن طالب بن عقيل النابت هنا في هذه اللحظات، ولكن ينخطف في هذا الأداء والتميز مع أيضا اللي وصلت الشامخة صالح بن ناصر بن صالح الغيثاني المري مع المركز الثالث. ويلا يا ابو ناصر مع هذا الأداء والانطلاق مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع نوافة لبداح بن فهد بن صقر بن عسيلان الخالدي من الجانب الأيمن نتابعها في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع الشايبة لمحمد بن طالب بن عقيل شعار البرنس على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. ونعود إلى خلابة يا خلابة مع المقدمة ومع الصدارة لمنصور بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية على المركز الأول وعلى المقدمة والصدارة منطلقة في هذا الأداء وفي هذا الانطلاق مع المقدمة والمركز الأول. المركز الثاني شعار بن حسن على المركز الثاني في هذه اللحظات مع انطلاقة خيال لتركي بن عايض بن سعيد آل حسن آل فهيد المري هنا في هذه اللحظات. بينما أيضا من يتابعها عبد الله بن حسن هنا خلف هذا الشعار شعار عبد الله بن حسن على المركز الثاني. بينما المركز الثالث والوصول في هذه اللحظات والقدوم هنا مع الانطلاق الشامخة على المركز الثالث. الشامخة لصالح بن ناصر بن صالح الغيثاني مع المركز الثالث. والمركز الرابع نوافة لإبداح بن فهد بن صقر بن عسيلان الخالدي مع المركز الرابع في هذه اللحظات. المركز الخامس هي حاملة الرقم 5 الجوهرة لمزاحم بن غدير بن فلاح الحسان على المركز الخامس في هذا الأداء والانطلاق في هذه اللحظات. نتابعه مع هذه اللحظات مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. ولكن نعود إلى خلابة يا سلام يا خلابة مع 1500 متر الأخيرة بأدائها وتميزها في هذا الشوط. شوطنا التاسع يا سلام. منطلقة خلابة منطلقة ومندفعة بدون أي تعليمات عليها مع انطلاقتها مع المركز الأول ومع المقدمة ومع الصدارة في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني تصلنا خيال لتركي بن عايض بن سعيد آل حسن على المركز الثاني على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث نوافة بداح بن فهد بن صقر بن عسيلان الخالدي على المركز الثالث في هذه اللحظات مع انطلاقتها في هذه اللحظات وانطلاقة هنا أيضا نوافة. ولكن الله شوفوا اللي قادمة منطلقة مندفعة مع المركز الرابع وغيرت على المركز الثالث. عيدة أيضا لفهد بن مبارك بن راشد الحباب على المركز الثالث في هذه اللحظات. بينما المركز الخامس هناك في هذه اللحظات اللي واصلة هناك شعار ابن خجيم أيضا على المركز الخامس. ولكن نعود إلى المقدمة نعود مع أيضا 700 متر الأخيرة 700 متر هنا يا بن عطية أيضا مع انطلاقة خلابة مع 600 متر. يا سلام الله خلابة. ولكن خيال وخلابة وخيال والأمتار هنا المجنونة. ولكن شوفوا أيضا صاحبة المركز الثالث قادمة الجوهرة قادمة مع المركز الثالث. ولكن التنافس مع 400 متر الأخيرة 400 متر خطيرة. ولكن الله يا سلام شوفوا شاهدوا خلابة من الجانب الأيمن بدأت بالانطلاق مع 300 متر الأخيرة 300 متر الخطيرة مع انطلاقة أيضا خلابة هنا أيضا في هذه اللحظات لمنصور بن عبد الله بن علي العطية. سلام يا منصور سلام وتحية واحترام مع خلابة وانطلاقتها مع 100 متر الأخيرة. سلام على هذا الأداء والتميز. تهانينا والناموس على هذا الفوز وانطلاقتها خلابة لمنصور بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. بينما ايضا وصلت على المركز الثاني خيال لتركي بن عايض بن سعيد الحسن الفهيدة. المركز الثالث وصلت هناك الجوهرة لمزاحم بن غدير بن فلاح الحسان. المركز الرابع رهف لمحمد بن بخيت بن حميدي بن مقارح ايضا شعر الصارم. بينما المركز الخامس
المركز الخامس حريصة لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، ولكن شاهدنا هذا التنافس وهذا الانطلاق من خلابة اللي أيضا حققت ناموس هذا الشوط بكل فوز وجدارة. توقيتها الزمني 6 دقائق ثانيتين 4 أجزاء من الثانية. تهانينا لمنصور بن عبد الله بن علي العطية على هذا الناموس، بينما وصلت خيال على المركز الثاني توقيتها الزمني 6 دقائق ثانيتين 8 أجزاء من الثانية. تهانينا لتركي بن عايض بن سعيد الحسن الفيدي، والثاني وصل لعبد الله الحسن. بينما المركز الثالث وصلت على المركز الثالث الجوهرة، توقيتها الزمني 6 دقائق 7 ثواني 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمزاحم بن غدير بن فلاح الحسان على هذا الناموس. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجنه العربيه الاصيله ضمن مهرجان سيف امير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. ينطلق مشاهدي الاعزاء 10 الاشواط، وهو شوط مخصص للقعدان الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. نتابع أول المراكز وأول التحديات. من يحتل المركز الأول شعار حمد بن فرج بن هادي المري على مقدمة هذا الشوط مع الونيس. بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات والمنطلق الباحور للسيد حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية خطف المركز الأول في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث نتابع القادم والمنطلق متعب لفهد بن ناصر بن دلهم الفهيد الهاجري القادم في 3 المراكز. بينما رابع المراكز مشاهدينا الأعزاء دهام لراشد بن طالب بن علي الجربوع المري يحتل المركز الرابع. وخامس المراكز في ختام ندانا الأول صخر يأتي في هذه اللحظات لعلي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى لندانا الأول عبر قناة الريان الفضائية وعبر الأثير الاف ام. كما نتابع منافسات مميزة على أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي. هنا الشعارات وهنا أيضا الأسماء المتواجدة في هذا الشوط. نتابع مقدمة هذا الشوط الباحور للسيد حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم ويتصدر على هذه المجموعة مع انطلاقة الباحور. بينما المركز الثاني نتابع مشاهدينا الأعزاء صخر لعلي بن عبد الله بن علي العطية يتواجد شعاره في ثاني المراكز. بينما النقلة مباشرة إلى المركز الثالث مع الونيس لحمد بن فرج بن هادي المري على المركز الثالث. بينما المركز الرابع من الجانب الآخر نرى التقدم والانطلاق من قبل دهام لراشد بن طالب بن علي الجربوع المري على مستوى المركز الرابع. بينما خامس المراكز مصوب يأتي في هذه اللحظات بشعار بن سالمين القادم مع انطلاقة مصوب جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، ونذهب مباشرة لنستجد النداء مع انطلاقة هنا الباحور من يغوص في بحر الناموس في هذا الشوط المميز بشعار العطية، شعار حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد مع المركز الأول. بينما المركز الثاني صخر يتواجد وأيضا يعلن المنافسة وتواجد شعاره مع ثاني المراكز للسيد علي بن عبد الله بن علي العطية مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث يحمل الرقم 3 دهام اللي راشد بن طالب بن علي الجربوع المري يتواجد مع 3 المراكز. بينما المركز الرابع يصل متعب لفهد بن ناصر بن دلهم الفهيد الهاجري على مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز هنا شعار بن سالمين مع مصوب لجر الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. بينما هنا ايضا القدوم والشعارات القادمه، ارى شعارات خطيره. هنا الشقب يصل في هذه اللحظات بشعار راشد بن سالم بن محمد الغيثاني المري
يتقدم في هذه اللحظة، وشعار الزعبي كذلك قادم مع الصارم خالد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي، يتقدم من مركز إلى مركز وفي طريق الانتزاع المركز الأول. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، ولكن لنا عودة مباشرة إلى الصدارة. نعود مشاهدينا الأعزاء مع المقدمة، مع الانطلاق الأول. هذا هو مصوب، أو هنا نعم صخر على البداية. صخر مشاهدينا الأعزاء يتواجد في عمق التحدي وفي عمق المنافسة. صخر بشعار العطية للسيد علي بن عبد الله بن علي العطية مع المركز الأول، ولكن القادم الصارم خالد بن عبد الله بن راشد الزعبي يتقدم مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث يأتي الشعار هنا أيضا البريسي القادم من المراكز الخلفية مع المتحد لسالم محمد بن حمد آل بريص المري. والمركز الرابع نرى المتابعة مع متعب فهد بن ناصر بن دلهم آل فهيد الهاجري، ولكن الصدارة مع صخر مشاهدينا الأعزاء يتصدر وينطلق بناموس هذا الشوط. هذا هو صخر مشاهدينا الأعزاء، ينتزع هذا الناموس المميز بالأداء المميز وبالرقص الصباحي. تهانينا وناموس لمالك صخر على هذا الفوز. علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني المتحد لسالم بن محمد بن حمد آل بريص المري، بينما المركز الثالث وصل فيه مشاهدينا الكرام المتحد لسالم بن محمد بن حمد آل بريص المري، بينما المركز الرابع وصل فيه مشاهدينا الاعزاء متعب لفهد بن ناصر بن دلهم الهاجري، بينما المركز الخامس جاء فيه الصارم لخالد بن عبد الله بن راشد الزعبي. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك صخر على هذا الفوز والتألق في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس للسيد علي بن عبد الله العطية على هذا الفوز. التوقيت الزام 6 دقائق 8 ثواني و9 أجزاء من الثاني. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني وصل فيه مشاهدينا الأعزاء ومتابعينا الأفاضل المتحد لسالم محمد بن حمد آل بريص المري، 6 دقائق و10 ثواني و8 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس الجميع. المركز الثاني صاحب المركز الثاني اللي هو المتحد، بينما المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الأعزاء من قبل دهام لراشد بن طالب بن علي الجربوع المري، 6 دقائق و10 ثواني و9 أجزاء من الثاني. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح وسن الحقائق. وعلى بركه الله ينطلق الشوط 11 الخاص للابكار الحقائق من مسافه ال4 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثه عن الناموس. نبدأ مع البداية وأول الأسماء. نبدأ مع خصة بشعار حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، يقدم لنا خصة مع البداية ومع أول الأسماء. ثاني الشعارات وصلت عهد حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري، يتقدم مع عهد مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز مشاهدينا متابعينا الاعزاء وصلت القادمه والمنطلقه على ثالث المراكز وطن حمد بن سعد بن حمد النابت المري، يتقدم مع وطن على ثالث المراكز. رابع الاسماء من الجانب الاخر وصلت هنا القادمه والمنطلقه، وصلت القادمه قاره سالم بن عبد الله بن راشد القليبي على رابع المراكز. خامس الاسماء وخامس الشعارات وصلت القادمه والمنطلقه. خامس المراكز يبدو لي شعار المكسور مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجه الاولى مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع البداية. هناك وطن غيرت إلى البداية
أو هنا غيرت وانطلقت عهد. حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري الدهن يتقدم مع عهد على البداية وعلى أول الأسماء. ثانيا من الجانب الآخر تتقدم وتنطلق خصة بشعار حمد بن غانم بن سلطان الهديفي مع خصة مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصلت ثالث الشعارات القادمة قارة سالم بن عبد الله بن راشد القليبي مع ثالث المراكز وثالث التحديات. رابعا القادمة والمنطلقة مع رابع المراكز وصلت القادمة الشامخة حمد بن جابر بن علي بن هوبش المري. وخامس المراكز وصلت شديدة سعيد بن سيف بن دايل يتقدم مع خامس المراكز. وحصل دخول هنا من قبل شعار بالعرج يتقدم مع ثمينة راشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري مع خامس المراكز وخامس التحديات. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان. هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحنية في هذا الصباح. سن الحقائق نعود إلى عهد الدهن على البداية وعلى المقدمة. يقدم لنا عهد حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري يتقدم مع عهد على أول الشعارات وأول الأسماء. خصة من الجانب الآخر تنطلق بشعار حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم مع خصة على ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالثا قادمة قارة سالم بن عبد الله بن راشد القليبي مع ثالث المراكز وثالث الانطلاق. رابعا وصل بالعرج يتقدم مع ثمينة قادمة مع رابع الأسماء. خامس الشعارات وصلت القادمة الشامخة حمد بن جابر بن علي بن هوبش المري يتقدم مع خامس المراكز. ولكن أعود مع أجواء الكيلو متر الأخير وغير الهديفي ممثل معيذر الدايم يتقدم مع خصة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. وزيد بن محسن بن ديلة يقدم لنا خصة في عملية التضمير. ثاني الأسماء قادمة غارة سالم بن عبد الله بن راشد القليبي مع ثاني الأسماء. شعار بالعرج قادم مع ثمينة مع ثالث المراكز. رابعا شعار الدهن يتقدم مع عهد مع رابع المراكز. ولكن أعود مع البداية ومع المقدمة. خصة هنا تتقدم وحمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم مع خصة. ثمينة على ثاني الأسماء. شعار بالعرج يتقدم القليبي قادم مع ثالث المراكز. الله الله خصة وثمينة الهديفي وبالعرج هنا مع المقدمة والصدارة. الهديفي يتقدم مع خصة مع البداية. ثمينة بالعرج قادمة اللحظات الأخيرة. الهديفي وبالعرج خصة وثمينة. ثمينة وخصة اللحظات الأخيرة. خيرت ثمينة خير بالعرج إلى البداية وإلى المقدمة. تهانينا والاسم القادم الله يا اسمهان مبارك بن سعيد بن مبخوت الجربوعي. ولكن بالعرج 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 بالعرج. تهانينا والناموس لمالك ثمينة راشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني الأسماء وصلت اسمهان بشعار بارك بن سعيد بن مبخوت الجربوعي. وثالث المراكز خصة بشعار حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. ورابع المراكز تغريد بشعار محمد بن بخيت بن برقان. وخامس المراكز مصيحة بشعار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. مشاهدينا متابعينا الأعزاء هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك ثمينة. التوقيت الزمن واحد وصولين خط النهاية 6 دقائق ثانيتين 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري. ثاني الأسماء من أتتنا في الأمتار الأخيرة اسمهان 6 دقائق ثانيتين 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المبارك بن سعيد بن مبخوت الجربوعي. وثالث المراكز وصلت خصة 6 دقائق 3 ثواني بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. فتهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، نرحب بكم من جديد مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا الصباح في تحديات والأروع مع اندفاعات سن الحقائق مسافة ال4 كيلومترات ضمن تحديات هذا المهرجان السنوي، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى الشيخ تميم بن حمد الثاني حفظه الله ورعاه على بركة الله وتوفيقه. أعلن وانطلق مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات شوطنا 12 من أشواط هذا الصباح، يحمل لنا تحديات جديدة مع انطلاقات فئة القعدان مع سن الحقائق. مسافتنا هي 4 كيلومترات. نتابع تحديات هذا الشوط إلى خط النهاية. نبدأ مع المقدمة والصدارة مع المركز الأول شايم أول الأسماء المتقدمة في هذا الشوط. الحفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري من يقدم لنا شايم في المركز الأول مع اندفاعات هذا الشوط، بينما في المركز الثاني شاهين سعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت من ينطلق على مستوى المركز الثاني. ننتقل إلى ثالث المراكز لنتابع على المركز الثالث يأتي الوصول من المتحد لحمد بن طالب بن راشد الصعاق المري مقدما لنا المتحد على المركز الثالث، بينما في رابع المركز الرابع وتابع الوصول من الفايز لسعيد بن راشد بن مبارك الجربوعي المري من يقدم الفايز على المركز الرابع، بينما في خامس المركز الخامس وصل شاهين حمد بن سعيد بن حمد بن سالمين المري ينطلق على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز، ولكن نتابع اسماء قادمة خلف دائرة الندى في هذا الشوط في هذا الاندفاع المميز بانطلاقات سن الحقائق. سرعة والأروع هنا بتحديات هذا السن مع سن الحقائق على مدى ال4 كيلومترات. نتابع مسار وتحديات هذا الشوط بالقيادة التي نتابعها من خلال الدفاع شايم في مقدمة الشوط بشعار بن حفيظ يتقدم في هذا الأداء المتميز والجميل. نتابع هذا الأداء حفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري من يقدم لنا شايم على المركز الثاني، بينما شعار الصعاق بدأ هنا يتقدم بتقدم المتحد حمد بن طالب بن راشد الصعاق المري من يقدم المتحد على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وتابع الوصول والانطلاق من شاهين سعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت من يقدم لنا تحدياته مع شاهين على المركز الثالث. وفي رابع المراكز بدأ التدخل في هذه اللحظة، بدأت السرعة والانطلاق اللي نتابعه من خلال أيضا وصول إحدى الأسماء أيضا المتقدمة في هذا الشوط. بدأ الاندفاع والتحرك من غلاب صالح بن راشد بن صالح الدعبة يقدم لنا تحدياته مع غلاب في المركز الرابع وخامس المراكز. وصول وتقدم في هذه اللحظة من متعب عجمي بن محمد بن حمد الدعية من ينطلق على المركز الخامس، والأسماء قادمة. الشعارات بدأت مشاهدينا الأعزاء بالاندفاع نحو مركز الصدارة، لكن العودة مع شايم في مقدمة الشوط حتى هذه اللحظة. حفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري يقدم لنا تحدياته مع 1200 متر الأخيرة، ولكن الصعاق بدأ هنا يسير بتحدياته بانطلاقات هذا الشعار. المتحد يتقدم في هذه اللحظة حمد بن طالب بن راشد الصعاق المري ينطلق في هذه اللحظات ويغير إلى مقدمة الشوط مع الكيلومتر الأخير. يا سلام يا سلام يا سلام. ولكن بالسالمين مع تحديات المسار بدأ يتقدم في هذه اللحظات، ولكن الوصول من الفائز سعيد بن راشد بن مبارك الجربوعي بدأ يتقدم في هذه اللحظة. وفي المركز الثالث متعب عجمي بن محمد بن حمد الدعية بدأ يسير هنا بتحدياته الواضحة، بينما في المركز الرابع وتابع وصول في هذه اللحظات. ارصد الواصل، وصل الواصل في هذه اللحظة عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. خطير هذا الواصل، خطير شعار العطية بدأ هنا بتحدياته الجميلة، ولكن الصعاق هي ثغرة وتحدي مع هذا الشعار مع تقدم
اليوم المتحد في مقدمة الشوط، ولكن هناك أيضا شعار بالعرج قادم مع الفائز سعيد بن راشد بن مبارك الجربوع المري. غير في هذه اللحظة منافسة وتحدي كبير على هذا المسار الجميل هنا مع الناموس، والانتصار بالعرج مع الفايز مع الناموس حتى اللحظة يفوز حتى هذه اللحظات سعيد بن راشد بن مبارك الجربوعي المري، ولكن التحدي هناك وصول أيضا من الواصل، ولكن الفايز سلام الفايز، سلام بالعرق، سلام تهانينا واسعد الله صباحك على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. سعيد بن راشد بن مبارك الجربوعي المري المركز الثاني، وصل الواصل عبد الله بن علي بن عبد الله العطية، بينما في ثالث المراكز الوصول من المتحد حمد بن طالب بن راشد الصعاق المري. والمركز الرابع متعب لعجمي بن محمد بن حمد الدعية. وفي خامس المراكز وصول من شاهين حمد بن سعيد بن حمد بن سالمين المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، ولكن شعار بالعرج قدم لنا تحدياته مع الفايز مع اللحظات الاخيره لنتابع ملخص الاعاده مع التوقيت الزمني في هذه اللحظات. ما شاء الله هذه لحظه الوصول والمنافسه حتى خط النهايه من ايضا تحديات الفايز والواصل، ولكن الفايز يفوز في هذا الشوط بتوقيت مقداره 6 دقائق و6 ثواني 4 من الاجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لسعيد بن راشد بن مبارك الجربوعي المري على فوز الفايز بالمركز الاول، بينما في ثاني المراكز الواصل وصل ثانيا بتوقيت مقداره 6 دقائق و6 ثواني 7 من الاجزاء من الثاني. تهانينا لعبد الله بن علي بن عبد الله العطيه. وفي المركز الثالث وصول مشاهدينا الاعزاء من المتحد على المركز الثالث يحمل الرقم 14، توقيته الزمني هو 6 دقائق 8 ثواني بدون اجزاء من الثاني. تهانينا لحمد بن طالب بن راشد الصعاق المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. يتجدد بنا اللقاء في هذا الصباح المميز وهذه الانطلاقات المتميزة من أرضية ميدان التحدي ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان سيفي أمير البلاد المفدى يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطنا الثالث عشر يحمل لنا في طياته الحقائق الابكار والأربعة كيلومترات، هي المسافة الحاضرة والمقررة أيضا من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نسير مع هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة بين حنايا هذا الميدان مباشرة مع الصدارة مع المركز الأول. من تأتينا هناك انذار لسيف بن علي بن عبيد السناري، من يقدم لنا انذار مع الصدارة مع المركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني الوصول القدوم مشاهدينا الكرام من قبل روعة لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية، من يقدم لنا روعة مع المركز الثاني. المركز الثالث على الوصول القدوم أيضا من بروق لناصر بن حفيظ بن سالم آل حفيظ المري. والمركز الرابع أتابع القدوم والوصول هنا من رعود محمد بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي، من يقدم لنا رعود مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الوصول والدخول من قبل الشاهنية لصقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للخمسة الأسماء الأولى الحاضرة والمنطلقة هنا مع بداية هذا الشوط. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع انذار مع الصدارة سيف بن علي بن عبيد السناري، من يقدم لنا انذار مع الصدارة مع المركز الأول، من تقود هذه المسيرة بهذا التحدي المثير والرائع. بينما أتابع روعة خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية أيضا، من يقدم لنا روعة مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الوصول من الشاهنية صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. والمركز الرابع أتابع الدخول والوصول
وصول من شعار اليامي. يصل أيضا في هذا المسار مقدمة لنا رعود محمد بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي. يا سلام، بينما أتابع المركز الخامس شعارك يا بن حفيظ يلي تقدم لنا أيضا أحد الأسماء الكبيرة والمميزة في هذا الانطلاق الرائع مع بروق ناصر بن حفيظ بن سالم آل حفيظ المري مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء والخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار الرائع. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول، مع اللي غيرت نحو الصدارة، مع البداية روعة. خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية غيرت وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط، بينما أتابع انذار مع المركز الثاني سيف بن علي بن عبيد السناري. والمركز الثالث واصل شعار بن طفلة مقدما لنا رعود محمد بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي. وأيضا أحد الأسماء الجديدة وصلت فتنة عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري. وصل بن عمارة مقدما لنا أيضا شعاره، بينما أتابع المركز الرابع وصول من الشاهنية صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. وخامسا أتابع الوصول الدخول من بوح سالم بن علي بن حمد بن سلام الهاجري يصل مقدما لنا شعاره وتحدياته المثيرة. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول بن عمارة من غير الصدارة إلى المركز الأول. الله يا فتنة، فتنة مع البداية، فتنة مع المركز الأول عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري. والمركز الثاني من يتقدم هنا أيضا شعار بن طفلة مع رعود محمد بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي. وأيضا وصول من شعار المريخي يقدم لنا الشاهنية صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي والعطية من ميمنة الميدان. وخامسا نتابع أيضا بن سلامة وأيضا شعار جديد ينضم إلى دائرة النزاع هنا مع البداية. من وصل في هذا المسار وصلت انذار، أول نداء لانذار راشد بن محسن بن علي بن طذاب بن انديلة يصل، لكن بن عمارة مع الصدارة مع المركز الأول. الله يا سلام، المريخي والعطية مع المركز الثاني والثالث والمركز الرابع وتابع اليامي. وخامسا هناك بن انديلة، لكن البداية مع بن عمارة يبحث عن النقطة الثانية في هذا الصباح. الله يا سلام، فتنة مع البداية، لكن المريخي يحاول مع الأمتار المجنونة، لكن فتنة مع الصدارة عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري. بن عمارة، يا بن عمارة، سلام يا بن عمارة، سلام يا فتنة، سلام. أسعد الله صباحك على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت شاهيني صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. والمركز الثالث وصلت روعة لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الرابع كان الوصول من الوضيحية لعلي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. والمركز الخامس كان الوصول من رعود لمحمد بن تركي بن حمد آل فطيح اليامي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن بن عمارة هو صاحب الكلمة في هذا الانطلاق المميز والرائع. تهانينا والناموس لمالك فتنة عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري على هذا الفوز وهذا الانتصار، أيضا على تقديم فتنة في هذا المسار المتميز 6 دقائق 6 ثواني بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك فتنة عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري. بينما المركز الثاني وصلت مشاهدينا متابعينا الكرام مع ثاني المراكز أيضا الشاهينية وتوقيتها الزمني 6 دقائق و6 ثواني و8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الشاهينية صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. والمركز الثالث وصلت روعة وتوقيتها الزمني 6 دقائق و7 ثواني و4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية على هذا الفوز وهذا الانتصار. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، نجدد لكم التحية هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. ينطلق مشاهدينا متابعينا الكرام شوطنا الرابع عشر في تعداد انطلاقات هذا الصباح
المخصصة لسن الحقائق. مباشرة نذهب إلى الصدارة والقيادة لأتابع الانطلاقة المميزة هنا من شعار بن حفيظ من يفتتح الإذاعة هنا في مقدمة المسار. أشاهد عز مع محمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري من يقدمه هنا في بداية المسار. المركز الثاني الوجود والتحديات من ثاني المراكز. هناك فلاح شبيب بن سالم بن حمد المري من يقدم انطلاقة فلاح. والمركز الثالث الوجود يأتي من كفو حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري من يقدم انطلاقة كفو مع ثالث المراكز. نقلتنا إلى المركز الرابع لأشاهد وأتابع رابع المراكز هنا من تقدم في المركز الرابع الناموس مشعل بن حمد بن جابر بن علي العذبي من يقدم الناموس. أيضا التحديات في خامس المراكز والنقلة إلى خامس المراكز لأشاهد وأتابع مدرك سعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت هنا من يقدم في خامس المراكز. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام نداؤنا الأول للخمسة الأسماء المنطلقة في هذا الشوط والمسيرة مستمرة والعودة المجددة إلى صدارة ومقدمة هذا الشوط. لأشاهد هناك عز لا زال يحتفظ بموقع الصدارة والمقدمة. يقدم لنا انطلاقة عز محمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري من يقدم هذه الانطلاقة المميزة في صدارة الشوط. المركز الثاني هناك أشاهد الضغط على مقدمة الشوط. أشاهد فلاح من يغير إلى صدارة هذا الشوط. يقدم لنا انطلاقة فلاح شبيب بن سالم بن حمد المري من يقدم هذه الانطلاقة اللي تسلل إلى الصدارة وإلى المقدمة. يا سلام على النقلة النوعية في هذا الشوط. تراجع هناك عز مع المستوى الثاني بشعار بن حفيظ. الدور دور المركز الثالث لأشاهد وأتابع انطلاقة هناك من يتواجد مدرك سعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت من يقدم هذه الانطلاقة مع ثالث المراكز. نقلتنا إلى المركز الرابع لأشاهد وأتابع الرندي من ينطلق ناصر بن سالم بن ناصر بن دلهم الهاجري من يقدم الرندي. هناك من غير إلى المركز الثالث في هذه اللحظات. نقلتنا إلى خامس المراكز لأشاهد وأتابع الناموس. هذا اللي يبحث عن ناموس الشوط مشعل بن حمد بن جابر بن علي العذبي من يقدم هذه الانطلاقة على خامس المراكز. هذا هو نداؤنا الثاني من خلال رحلة وتحديات هذا الشوط والجائزة النقدية الأولى بانتظار أحد الأخوة الفائزين في هذا الصباح. يا سلام العودة إلى الصدارة وإلى القيادة. نتابع هذه اللقطات اللي يقدمها لنا مخرجنا من يتابع هذه الانطلاقات الجميلة مع الكيلومتر الأخير اللي تسلل في هذه اللحظات. تسلل في هذه اللحظة حامل الرقم 22 رعد عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري من يقدم انطلاقة رعد. هذا اللي تسلل إلى صدارة الشوط وغير في أول إذاعة له من خلال مسار الشوط. المركز الثاني أيضا أشاهد وأتابع الباز راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين من يقدم انطلاقة الباز والوصول من بقية الأسماء. شاهد التسلل أيضا في أول إذاعة لطلوع عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. لكن أعود إلى الصدارة مع شعارك مع شعار هذا اللي يتواجد بالنايفة رعد عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري من يقدم انطلاقة رعد في بداية المسار. في بداية المسار يقترب من اللحظات الأخيرة. يقترب من أن يتوج بطلا من أبطال هذا المهرجان. المهرجان الغالي على قلوب الجميع. يا سلام رعد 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 شعارك يا بن نايفة عبد الهادي بن
عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري يقترب من الفوز، يقترب من الانتصار بدون اي منافس، بدون اي منافس، بدون اي منازل. يا سلام، تحيه واحترام، تحيه صباحيه لك يا بن نايفه مالك رعد عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري. اسعد الله صباحك، تميزك في هذا المهرجان الغالي على قلوب جميع الملاك. تهانينا واسعد الله صباحك بهذا الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز طلوع عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه. المركز الثالث، المركز الثالث الباز راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين. المركز الرابع، المركز الرابع غازي سعيد بن محمد بن سعيد بن نابت. المركز الخامس، إذا المركز الخامس الرندي ناصر بن سالم بن ناصر بن دلهم الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء شاهدنا انطلاقة هذا الشوط. رعد صاحب الكلمة الأقوى في هذا الشوط. تهانينا المالكة عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري. توقيته الزمني 6 دقائق 6 ثواني و6 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لمالك رعد. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز طلوع وتوقيته الزمني 6 دقائق 9 ثواني بدون اجزاء من الثاني. تهانينا لمالك طلوع عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه. والمركز الثالث كان الوصول ايضا من الباز، توقيته الزمني 6 دقائق 9 ثواني و3 اجزاء من الثاني. تهانينا لمالك الباز راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين. والتهنئه لكافه الاخوه المشاركين والفائزين في هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، نتواصل معكم بتواصل أشواط الأصالة وأشواط التراث ضمن فعاليات مهرجان حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. بثاني أيام هذا المهرجان نتواصل باندفاعة أشواط سن الحقائق. انطلاقة الشوط الخامس عشر لفئة الحقائق بكار ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. نتابع هذه الشعارات والاسماء المميزه التي تشارك على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذه المنافسه المميزه. وبهذه اللقطات الجميله نتابع هذه الرياضه الجميله والعريقه، رياضه الاباء والاجداد، رياضه سباقات اللجنه العربيه الاصيله. نتابع التحدي ونسير مباشره مع البدايه حيث تتواجد الجذاب السويدان بن حمد بن سويدان القيثاني ينطلق مع الصدارة والقيادة والريادة باندفاعة الجذابة على الصدارة. بينما المركز الثاني القادمة والمتواجدة الشاهينية سعيد بن صالح بن سعيد بالأسود المري يشارك في هذه المنافسة متواجدا باندفاعة الشاهينية التي تشارك في هذه المنافسة تحتل المركز الثاني. ينتقل مباشرة مع صاحبة المركز الثالث حيث تتواجد نهب لعجب بن سالم بن فهد الملامقة الهاجري يشارك في هذا التحدي يحتل المركز الثالث. المركز الرابع القادمة هنا حورية عبد الله بن مسر بن علي بن سفران يتواجد مشاركا في هذه المنافسة المميزة. بينما المركز الخامس شعارك يا بن سلامة، شعار أحد الشباب المتميزين القادمين الحاضرين دائما في هذه المنافسة متواجدين وبهذه المحافل الرئيسية لابد أن يسجل له إنجاز. هو يتقدم شعار عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري بتواجد هذه الأسماء المميزة التي تشارك في هذه المنافسة الجميلة. هذه نتيجتنا مشاهدينا ومستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي أذعتها على مسامعكم بالوفاء والتمام بأول نداء للخمس المراكز الأولى التي تشارك في هذه المنافسة المميزة. وعلى أرضية ميدان التحدي نتابع هذا التحدي الجميل وهذه الشعارات التي تشارك في هذه المنافسة المميزة. نعود مباشرة مع البداية ومع تحديات المقدمة. هناك الجذابة تغرد وحيدة خارج السرب بانطلاقتها المميزة باندفاعتها على الصدارة. السويدان بن حمد بن سويدان القيثاني المري يتواجد مشاركا في هذا الانطلاق مع الصدارة ومع التحدي. ما زالت الجذابة تجذب الأنظار وتحتل المركز الأول، تحافظ وتسيطر على زمام الأمور. بينما المركز الثاني يتابع
القادمة ثقة. عبد العزيز بن راشد بن علي بن فيدان المري يتقدم بأول نداء مباشرة مع الثقة التي تحتل المركز الثاني مشاركة في هذا التحدي وبهذه المنافسة المميزة. بينما المركز الثالث تتواجد نهب بقيادة عجب بن سالم بن فهد الملامقة الهاجري. بينما المركز الرابع شهل وصلت بقيادة سعود بن سلطان بن سعود بن تويم التميمي على المركز الرابع. وخامسا تتواجد حورية لعبد الله بن مسفر بن سفران. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس الشعارات التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة مع الكيلومتر الأخير والخطير الجذابة بالقيادة والريادة. ثقة على المركز الثاني. هناك الانطلاق والتحدي بتواجد أسعار بشعار الشيبة غاد بأول نداء مباشرة مشاركا في هذه المنافسة المميزة. ولكن نعود مع الصدارة ومع انطلاقة ثقة التي يقودها عبد العزيز بن راشد بن علي بن فيدان المري بكل ثقة. يقود الثقة التي تنتقل في الصدارة وتتواجد في المرتبة الأولى. ثقة هنا على الصدارة الجذابة على المركز الثاني. السويدان بن حمد بن سويدان القيثاني المري مع المركز الثاني. وثالثا أسعار زيد بن عبد الله بن محمد بن راشد الشيبة. ورابعا وتابع الانطلاق مع شقة راشد بن مبارك بن زايد الخيارين. ولكن نعود مع ثقة واللحظات الأخيرة واللحظات الخطيرة. ثقة ما زالت هي الغائدة والصامدة في تحديات هذا الشوط بقيادة عبد العزيز بن راشد بن علي بن فيدان المري الذي ينطلق في القيادة والريادة. ولكن غادمة شقة غادمة راشد بن مبارك بن زايد الخيارين مع شقة وثقة. اللحظات الأخيرة بن فيدان والخيارين في منافسة مع اللحظات الأخيرة لخطف الأنظار ولخطف ناموس هذا الشوط. ثقة على البداية. هناك شقة تحاول وتواصل مسيرة الضغط. ولكن ثقة بكل ثقة تنتزع ناموس وتحقق الإنجاز. ثاني والناموس لعبد العزيز بن راشد بن علي بن فيدان المري على فوز ثقة بناموس هذا الشوط. المركز الثاني وصلت الشقة راشد بن مبارك بن زايد الخيارين. المركز الثالث المركز الثالث أسعار زيد بن عبد الله بن محمد بن راشد الشيبة. المركز الرابع الجذابة سويدان بن حمد بن سويدان الغيثاني. المركز الخامس وصلت مطربة لصالح بن دعيكان بصالح الحرب المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا المنافسة. فكانت ثقة حاضرة متوجة بناموس هذا الشوط 6 دقائق 8 ثواني 6 أجزاء من الثانية. ثاني والناموس عبد العزيز بن راشد بن علي بن فيدان المري على فوز ثقة بناموس هذا الشوط. المركز الثاني الشقة وصلت بتوقيت 8 وغدرة 6 دقائق 8 ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين على فوز شقة في المركز الثاني. المركز الثالث وصلت أسعار 6 دقائق 11 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لزيد بن عبد الله بن محمد بن راشد الشيبة على فوز أسعار في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعين رياضة الآباء والأجداد، من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية الذي يحتضن هذه الشعارات المتواجدة والمنطلقة المتنافسة القادمة من جميع دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل شر ومكروه يا رب العالمين. تنطلق الأسماء بصحبتها آمال هؤلاء المضمرين المتواجدين والمنطلقين الملاك، كذلك مع تحديات هذه الأسماء المنطلقة. نرى المركز الأول مباشرة، نتعرف على المركز الأول لنرى شاهين على مقدمة الشوط مع انطلاقة وتحديات من يتواجد. راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين الذي يتقدم في هذه اللحظات على المركز الأول بانطلاقة شعاره متنافسا في
في الشوط الماضي وفي هذه اللحظات في أول المراكز بانطلاقته وتحديات شعاره. نقلتنا إلى ثاني الأسماء، وصل الوسمي بتحديات عبد الله بن أحمد بن محمد بن فهد الخاطر المتواجد في هذه اللحظات مع تحدياته وانطلاقة شعار الخاطر المتواجد بتحديات هذا الشعار. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثالث الأسماء، من وصل هنالك الشهم المنطلق لعلي بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المنطلق على ثالث المراكز. أما رابعا فوصل هنالك الفهد ينضم إلى المعركة وإلى الصفوف الأمامية، ينطلق مع عيسى بن صالح بن عيسى بن مبارك الفضالة المنطلق على رابع المراكز. أما خامس الأسماء فنرى هنالك مع خامس المراكز من ينطلق في هذه اللحظات ومن يتواجد مع مشرف، وصل في هذه اللحظات لحمد بن علي بن سالم الجربوع المري. مشاهدينا الكرام، كيلوين انقضت وطويت ملفاتها وصفحاتها، وبدأت كيلوين أخرى بتحديات هذه الشعارات المنطلقة والمتنافسة. ولا زال هنالك شعار الخيارين المتقدمين في هذه اللحظات على المركز الأول بتحديات هذا الشعار وانطلاقته مع شاهين الذي يفرد بجناحيه هنالك على المركز الأول بتحديات هذا الشعار وانطلاقة راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين على المركز الأول بتحدياته بانطلاقة شاهين. ولكن أول الواصلين على ثاني المراكز، أول المهددين على المقدمة، فهنالك الشهم لعلي بن مبخوت بن محمد بن مسعود المري المتواجد المنطلق هنالك على ثاني المراكز بتحديات شعاره. ولكن ثالث المراكز وصل هنالك، وصل الفهد لعيسى بن صالح بن عيسى بن مبارك الفضالة ينطلق على ثالث المراكز. ورابعا يتواجد الوسمي لعبد الله بن أحمد بن محمد بن فهد الخاطر، وهنالك التحدي كذلك مع الواصل في هذه اللحظات والمنطلق مشرف لحمد بن علي بن سالم الجربوعي المري، ووصول كذلك مع جلمود لحمد بن علي بن محمد الفهيدي المري. نعم، نعود مشاهدينا الكرام مع مجريات المقدمة والكيلو الأخير، الكيلو الخطير هنالك مع تحديات الخيارين المتقدمين في هذه اللحظات على المركز الأول بتحديات وانطلاقة شاهين الذي ينطلق انطلاقا ممتاز. راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين على المركز الأول، ولكن بن مسعود متواجد على ثاني المراكز ينطلق مع تحديات الشهم علي بن مبخوت بن محمد بن مسعود المتواجد. نعم، وصلت المعلومة بأن لديه رصيد، نعم، وكذلك نقطة في الأمير الوالد، نعم، في مهرجان الأمير الوالد. ولكن المركز الأول مع من يتواجد شاهين يفرض القوة بتحدياته وتحديات شعاره المنطلق مع الخيارين المتواجدين مع المركز الأول. شاهين يا شاهين هنالك على المركز الأول راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين على المقدمة، ولكن بن مسعود على ثاني المراكز بتحديات وانطلاقة الشهم علي بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر. ولكن الخيارين متواجدين على المركز الأول بعروض شاهين المتميزة بتحدياته بانطلاقته. الله الله الله، أسعد الله صباحك يا بن مبارك، أسعد الله صباحك يا راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين على هذا الناموس الصباحي مع تحديات شاهين المنطلق على المركز الأول مع تحديات وانطلاقة شاهين. سلام يا راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين، وسلمة يمينك يا راشد على هذا التحدي وهذا الانطلاق المثير مع شاهين. ثاني المراكز كان الوصول هنالك مع الشهم لعلي بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول ثالث المراكز كان الوصول مع مشرف لحمد بن علي بن سالم الجربوع المري. أما رابع المراكز كان الوصول مع الفهد لعيسى بن صالح بن عيسى بن مبارك الفضالة. أما
خامس المراكز مكان الوصول معه ملول مبارك بن فالح بن علي العجمي. مشاهدينا الكرام التوقيت الزمني للمركز الاول 6 دقائق 8 ثواني 7 اجزاء من الثانيه. تهانينا والف مبروك لمالك شاهين راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين. اما ثاني المراكز 6 دقائق 9 ثواني جزئين من الثانيه. تهانينا والف مبروك لمالك الشهم علي بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري. اما ثالث المراكز فكان توقيته الزمني 6 دقائق 10 ثواني وجزئين من الثانيه. تهانينا والف مبروك لمالك مشرف حمد بن علي بن سالم الجربوعي المري. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعود لكم من جديد مع شوطنا 17 في هذه اللحظات، وشوطنا 17 مخصص للبكار الحقائق، والمسافة هي 4 كيلومترات. نتابع وإياكم المقدمة والصدارة. مع المقدمة هناك المركز الأول اللي على المقدمة اللي هي أسيل لسعود بن مانع بن عايض الخوار اللي على المركز الأول، بينما المركز الثاني في هذه اللحظات والوصول من النعامة لراشد بن علي بن راشد بن علي اللصم اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث من تصلنا بشعار ابن حفيظ أيضا من بدأت تتسلل في هذه اللحظات، ووصولها من نبا لناصر بن حفيظ بن سالم الحفيظ المري غيرت على المركز الثاني وفي طريقها إلى مقدمة الشوط. بينما المركز الرابع والوصول من بنت الحنيش لمحمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي على المركز الرابع في هذه اللحظات. المركز الخامس ومن تصلنا هناك هدبة لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الخامس في هذه اللحظات. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى في هذه اللحظات، ولكن نعود إلى نبا على المقدمة وعلى الصدارة منطلقة بشعار ابن حفيظ، أيضا شعار نار على علم مع انطلاقته أيضا في مقدمة هذا الشوط، منطلق ومندفع بهذا الأداء والتميز مع نبا لناصر بن حفيظ بن سالم الحفيظ المري على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط منطلق ومندفع. بينما المركز الثاني أسيل لسعود بن مانع بن عايض ايضا الخوار على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث هناك بنت الحنيش لمحمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي على المركز الثالث في هذه الانطلاقه والاندفاع. بينما ارى المركز الرابع والوصول في هذه اللحظات من اللي واصله هناك من الجانب الايمن تصلنا اللي هي العزوم لجبر بن جاسم بن ربيعه بن عيسى الكواري اللي وصلتنا ايضا في هذه اللحظات على المركز الرابع، منطلقه على رابع المراكز هنا في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع هدبه لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الخامس. هذه النتيجه للخمس المراكز الاولى، ولكن الله يا بنت الحنيش الله على هذا الاداء، اداء التميز دائما مع بنت الحنيش. بداها ما شاء الله تبارك الله على هذا الانطلاق والاندفاع مع اقبالنا على 1500 متر هنا مع انطلاقه بنت الحنيش لمحمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي على المركز الاول. انطلقت اندفعت عصاها في بطانها، اداها وتميزها يا سلام، والتوقيت في خطر مع اداها المتميز بانطلاقه بنت الحنيش اللي على المركز الاول على المقدمة على الصدارة. بينما المركز الثاني والوصول من العزوم لجبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على المركز الثاني. المركز الثالث نبا لناصر بن حفيظ بن سالم الحفيظ المري. المركز الرابع ومن تصلنا في هذه اللحظات على رابع المراكز ارصدون اللي تدخلت بدورها هنا منطلقة ومندفعة في هذه اللحظات اللي وصلتها ملولة لعلي بن راشد بن علي آل علي المعاضيد على المركز الرابع والمركز الخامس. هناك هدبة على المركز الخامس لسعد بن نهار النعيمي أيضا، ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى بنت الحنيش مع 900 متر الأخيرة. الله على هذا الأداء، ما شاء الله تبارك الله يا بن سيف يا النعيمي، يا سلامي عليك على هذا الأداء. أيضا يا بن صباح أيضا بهذا الأداء
الأداء مع 700 متر الأخيرة، 700 متر الخطيرة، منطلقة ومندفعة بأدائها وتميزها. يا سلام يا سلام مع 600 متر الأخيرة بدون أي تعليمات، ولكن الله، وشوفوا الخطورة، شوفوا الخطورة من شعار بن ربيعة، شوفوا الخطورة مع العزوم جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على المركز الثاني والمركز الثالث. وصلت هملولة علي بن راشد بن علي العلي المعاضيد على المركز الثالث، ولكن نعود إلى بنت الحنيش، بنت الحنيش، بنت الحنيش، الله يا بنت الحنيش، يا سلام مع هذا الأداء وال300 متر الأخيرة. ولكن الخطورة قادمة، الخطورة قادمة، الله يا هملولة يا هملولة يا هملولة، ولكن بنت الحنيش هملولة، بنت الحنيش هملولة، والأمتار الأخيرة، الأمتار الخطيرة، ولكن عيت على الناموس، عيت على الناموس بنت الحنيش. سلام وتحية واحترام، سلام يا بنت الحنيش على هذا الأداء، ولمالكها محمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. تهانينا والناموس على هذا الأداء والتميز، تهانينا على الناموس والفوز مع بنت الحنيش. المركز الثاني من وصلت هنا في هذه اللحظات اللي هي هملولة لعلي بن راشد بن علي العلي المعاضي، تهانينا والناموس. المركز الثالث العزوم لجبر بن جاسم بن ربيعة الكواري. المركز الرابع هدبة لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيم. المركز الخامس مبلشة لعامر بن محمد بن زيد بن ديلة المري. تهانينا والناموس، تهانينا على هذا التحدي وهذا الأداء والتميز مع بنت الحنيش من فازت في هذا الشوط وسجلت هذا الناموس أيضا لمالكها. مع انطلاقتها الأخيرة بنت الحنيش. التوقيت بنت الحنيش 6 دقائق 6 ثواني بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك بنت الحنيش لمحمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. وصلت على المركز الثاني العزوم. المركز الثاني وصلت هناك اللي هي هملولة، توقيتها الزمني 6 دقائق 6 ثواني و3 أجزاء من الثانية. تهانينا أيضا لمالك هملولة علي بن راشد بن علي المعاضيد. المركز الثالث العزوم لجبر بن جاسم بن ربيعة العيسى الكواري، والتوقيت الزمني 6 دقائق و7 ثواني و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان الشحانية ضمن مهرجان سيف أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. مشاهدينا الأعزاء، ينطلق شوطنا 18 وشوط مخصص للقعدان الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. كما تابعنا في صباح هذا اليوم تحديات سن الصغار وحضور الأسماء المميزة على أرضية ميدان الشحانية، نتابع مقدمة الشوط. والمركز الأول جارنتي يأتي على البداية ويتواجد في مقدمة هذا الشوط حفيظ بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري، يتواجد مع المركز الأول من خلال تواجد جارنتي على مقدمة هذا الشوط. بينما المركز الثاني القادم مع ثاني المراكز وثاني التحديات المركز الثاني. مشاهدينا الاعزاء، نتابع مشاهدينا الاعزاء حوران سعيد بن محمد بن حمد بن محمد الدعيه المري، يتواجد من خلال تواجد انطلاقه حوران في المركز الثاني. بينما المركز الثالث نتاخر قليلا نتابع ثالث المراكز رمز لعبد الرحمن بن عبد الله بن علي الهيدي المري يحتل المركز الثالث. بينما المركز الرابع هنا مشاهدينا الاعزاء القادم والمنطلق اللي يحمل رقم 22 لحظات بنوفيكم بمعلوماته. بينما المركز الخامس من الجانب الاخر غصاب لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد ال بخيت يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجه مشاهدينا الاعزاء للمراكز الخمس الاولى
وهناك اسماء لن يحن تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود إلى البداية ونعود إلى الصدارة لنتابع جرنتي. هذا هو جرنتي مشاهدين الأعزاء لحفيظ بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري محافظا على المركز المتقدم. ينطلق مع جرنتي في البداية، بينما المركز الثاني حوران لسعيد بن محمد بن حمد الدعية المري. وثالث المراكز نتابع ليحمل الرقم 22 الشعار الأبيض والأحمر هنا الذي يتواجد. هذا هو عز مشاهدين الأعزاء، تعود ملكية عز. دواس بن سيف بن مانع العجمي يتواجد، أو دواس بن سيف أو دواس بن حسين بن مانع العجمي يتواجد مشاهدينا الأعزاء في المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع مشاهدينا الأعزاء المنطلق في رابع المراكز والقادم من الصفوف الخلفية. هذا هو غصاب بشعار البخيت سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت المري يتسلل إلى المركز الثالث. بينما خامس المراكز أرى الشعار القادم بكل قوة هنا مشاهدينا الأعزاء الخلاوي لسالم بن حمد بن سالم بن بريك المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، ونعود مع لائحة الكيلو المتر الأخير. يا سلام يا سلام يا جرنتي. جرنتي مشاهدينا الأعزاء متربع على عرش الصدارة منذ انطلاقة الشوط، وهو منطلق بهذا الأداء المميز. ينطلق جرنتي حفيظ بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري، ولكن المركز الثاني حوران سعيد بن محمد بن حمد الدعية يتواجد مع ثاني المراكز. مقدم لنا حوران، ولكن أرى شعار البخيت القادم مع غصاب سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. وكذلك الوصول الخطير من قبل الجهجاه كردي بن جاسم بن كردي المنخس المري مع المركز الرابع. بينما المركز الخامس يا سلام يا سلام يا ذرب مشاهدي الاعزاء عبد الله بن راشد بن صقر المريخي قادم بكل قوه مع ذرب، ولكن غصاب مع البدايه. غصاب هذا هو غصاب مشاهدينا الاعزاء يتواجد مع المقدمه سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت، ولكن ذرب عبد الله بن راشد بن صقر المريخي، ولكن غصاب مشاهدينا الاعزاء مع البدايه مع خط النهايه. اللحظات الأخيرة ما بين غصاب ذرب وغصاب، اللحظات الخطيرة هنا مشاهدينا الأعزاء. غصاب على الصدارة، غصاب مع المركز الأول، ولكن ذرب مشاهدينا الأعزاء ينتزع المركز الأول. تهانينا لمالك ذرب عبد الله بن راشد بن صقر المريخي. المركز الثاني غصاب سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت. المركز الثالث كان الوصول من قبل حوران سعيد بن محمد بن حمد الدعية. بينما المركز الرابع وصل فيه مشاهدي الاعزاء الجهجاه لكردي بن جاسم بن كردي منخس المري. المركز الخامس وصل فيه مشاهدي الاعزاء خزام خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري. اذا مشاهدي الاعزاء نعود الى التهنئه مرة أخرى لمالك ذرب على هذا الفوز. عبد الله بن راشد بن صقر المريخي التوقيت الزمني 6 دقائق 7 ثواني. وبين الجولة الثانية تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني غصاب سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت المري، والتوقيت الزمني 6 دقائق 7 ثواني وجزء واحد من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الأعزاء ومتابعينا الأفاضل لحظات وصول المركز الثالث. هذا هو شعار الدعية مع حوران سعيد بن محمد بن حمد الدعية المري. 6 دقائق 11 ثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانين ونموذج لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره هنا على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا المهرجان، مهرجان امير البلاد المفدى. وعلى بركه الله ينطلق الشوط 19 الخاص للابكار الحقائق من مسافه 4
كيلومترات نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. وعلى بركة الله نسير ونبدأ مع البداية ونبدأ بعد المراكز ونبدأ مع أول الأسماء وأول الشعارات. البداية الذيبة ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي يقدم لنا الذيبة على أول الأسماء وأول الشعارات. من الجانب الآخر تتقدم هنا سلابة صالح بن فرج بن حسين بالسيقان المري يتقدم مع سلابة على ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث الأسماء تمويل سعيد بن ناصر بن حميد بن علي الهاشمي يتقدم مع ثالث المراكز مع تمويل. رابع الأسماء القادمة أمثال سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت يتقدم مع أمثال على رابع الأسماء. خامسا شعار الشنجل يتقدم سماوة بشعار محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يتقدم مع سماوة مع خامس المراكز وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع اللي غيرت وانطلقت إلى البداية. أبا السيقان ينطلق مع سلابة صالح بن فرج بن حسين. أبا السيقان المري يتقدم مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا من الجانب الآخر تتقدم هناك أمثال تنطلق هنا بشعار سالم بن عبد الله بن سعيد البخيت يتقدم مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالثا من الجانب الآخر وصل الاسم القادم والمنطلق. هناك تتقدم هناك وصلت القادمة الشاهنية علي بن راشد بن محمد الهميمي يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصل شعار سالم بن زيد بن ديلة يتقدم مع رابع الأسماء ورابع الشعارات. خامس الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة تمويل سعيد بن ناصر بن حميد بن علي الهاشمي يتقدم مع خامس المراكز. ولكن أعود مع البداية أعود مع اللي غيرت وانطلقت إلى البداية. الله يا درعا درعا هنا مع أول الأسماء وأول الشعارات. عبد الله بن إبراهيم بن راشد بن محسن المري يتقدم مع درعا مع أول الأسماء وأول الشعارات من غيرت إلى البداية. ثانيا أمثال سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز القادمة والمنطلقة من الصيفي محمد بن حمد بن محمد آل مريزيق المري يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصلت سلابة صالح بن فرج بن حسين أبا السيقان المري. وخامس المراكز وصلت تمويل سعيد بن ناصر بن حميد بن علي الهاشمي مع خامس المراكز. ولكن الكيلو متر الأخير الكيلو الخطير. الله يا درعا مع البداية. عبد الله بن إبراهيم بن راشد بن محسن المري يتقدم مع درعا مع البداية ومع أول الأسماء. ثانيا وصلت أمثال سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. وثالثا قادما من الصيفي محمد بن حمد آل مريزيق المري. ولكن أعود مع درعا مع البداية والمقدمة. درعا تتقدم درعا تنطلق بشعار عبد الله بن إبراهيم بن راشد بن محسن المري. وثاني الأسماء أمثال سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. وثالثا وصلت القادمة من الصيفي محمد بن حمد بن محمد آل مريزيق المري. ولكن درعا مع البداية ومع المقدمة. درعا أمثال الصيفي اللحظات الأخيرة. ولكن البداية والمقدمة أمثال الصيفي درعا. وسلابة قادمة وصلت سلابة وصل بالسيقان. الله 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 اللحظات الأخيرة الصيفي أمثال سلابة وأمثال. وأيضا هنا المنطلقة الصيفي مع الفوز والانتصار
ام الصيفي تهانينا وناموس، وايضا تهنئه من محمد بن خزينه مخرجنا يهني محمد بن حمد ال مريزيق المري على هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس. ثاني الاسماء وصلت سلابه صالح بن فرج بن حسين بسيقال المري، وثالث المراكز امثال سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت، ورابع المراكز درعا عبد الله بن ابراهيم بن راشد بن محسن المري، وخامس المراكز وصلت الشاهينيه مبارك بن فالح بن علي العجمي. تهانينا والناموس مشاهدينا متابعينا الاعزاء لجميع الفائزين. تابعنا واياكم ام الصيفي بشعار محمد بن حمد ال مريزيق المري. ها هي ام الصيفي تتابعونها مشاهدينا متابعينا الاعزاء. التوقيت الزمني ولحظه وصولها الى خط النهايه، كان هناك التوقيت ولحظه وصول ام الصيفي الى خط النهايه 7 دقائق او هنا 6 دقائق 7 ثواني 7 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد ال مريزيق المري. ثانيا وصلت سلابه 6 دقائق 7 ثواني 9 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لصالح بن فرج بن حسين بسيقال المري. ثالثا وصلت امثال 6 دقائق 8 ثواني 4 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. فتهانينا والناموس للجميع. الرحيم. وعلى بركة الله مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، على بركة الله وتوفيقه انطلق قبل لحظات شوطنا العشرون من مجموعة شوطنا في هذا الصباح، يحمل لنا منافسات جديدة وتحديات رائعة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الإجن. يحمل لنا منافسات الإبكار مع سن الحقائق 4 كيلومترات هي المسافة إلى خط النهاية. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المشاركة في هذا الشوط. نبدأ مشاهدينا الأعزاء لنتابع مسار القمة مع المركز الأول والصدارة. هذه فلوة في مقدمة الشوط، عبد الله بن مبارك بن فالح العجمي من يقدم لنا شعاره وتحدياته مع المركز الأول، بينما النقلة مع المركز الثاني. يتابع الوصول من الدوحة، قادمه على المركز الثاني علي بن راشد بن علي العلي المعاضيد، والشعار المعاضيد يتواجد هنا على مستوى المركز الثاني. بينما في ثالث المراكز وصول من بلشة في هذه اللحظة فهد بن عويض بن فهد من يتقدم على المركز الثالث، ولكن ينخطف من عجائب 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 وصلت في هذه اللحظات فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيده المري من يقدم لنا عجائب على المركز الثالث. اما في رابع المراكز اسم جديد بدأ يتدخل في هذه اللحظة، وصلت هوايل محمد بن مبارك بن راشد بن حمده النعيمي قادم على المركز الرابع. وفي خامس المركز الخامس تتابع الوصول مشاهدينا متابعينا الكرام في هذه اللحظات. بدأ التقدم ايضا في هذه اللحظة هناك من ميمنة الميدان، وصول بلشة لفهد بن عويض من يقدم لنا تحدياته على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز، هذه نتيجتنا للخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط. وهناك اسماء قادمة مسار التحدي مع ال4 كيلومترات، نتابع من خلاله أكبر التحديات مع هذه الشعارات المشاركة بتحديات سن الحقائق هنا على ميدان الشحانية في مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. نتابع أشواط تحديات سن الحقائق، عودة إلى مقدمة الشوط لنتابع المركز الأول وتحديات عجائب في مقدمة الشوط. من تقود هذه المجموعة حتى هذه اللحظات فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيده المري من يقدم عجائب في المركز الأول، من يقدم عجائب في مسار وتحدي هذا الشوط. بينما الدوحة في المركز الثاني، الدوحة مع ثاني المراكز لعلي بن راشد بن علي آل علي المعاضيد من يقدم
الدوحة في مسار وتحديات هذا الشوط. وفي المركز الثالث هوايل على المركز الثالث محمد بن مبارك بن راشد بن حمده النعيمي قادم على المركز الثالث. وفي رابع المراكز هناك بلشة لفهد بن عويضة بن فهد من يتقدم على المركز الرابع. وفي خامس المراكز اسم جديد بدأ يتدخل، وصلت اليمامة لصالح بن محمد بن علي بن محمد الجرحب من يقدم لنا تحدياته مع اليمامة على المركز الخامس. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن نعود إلى المقدمة والصدارة مع البداية الأولى. ما شاء الله بدأ الاندفاع وبدأت السرعة هنا بتحديات المقدمة هناك مع تحديات الدوحة وشعار المعاضيد في مقدمة هذا الشوط. علي بن راشد بن علي المعاضيد من ينطلق بالمركز الأول. ولكن التحدي من عجايب 1200 غادرناها. فيصل بن سالم بن عبد الله الفهيدة المري من يقدم لنا عجايب مع هذه اللقطات الجميلة من قناة الريان الفضائية. تابعوا هذا المسار الجميل والاندفاع الكبير من عجايب. لوحة الكيلومتر الأخير، الكيلومتر المثير، وعجايب مع الناموس والانتصار. بدأ الاندفاع هنا مع هذا الانطلاق الكبير على هذا المسار المميز. هذه عجايب والعصا في الابطال، الدفع ذاتي والاداء تلقائي. حتى هذه اللحظات تحمل لشعار فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيدة المري من يقدم لنا مسار التحدي والقمة. بينما الدوحة مع المعاضيد على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت اليمامة مع صالح بن محمد بن علي بن جرحب. وفي المركز الرابع هناك الوصول من بلشة لفهد بن عويضة بن فهد. ولكن المقدمة عجايب مع الناموس والانتصار. ما شاء الله على هذا العرض الجميل في مقدمة الشوط. هذه عجايب مع المركز الأول مع الناموس. حتى هذه لحظة فيصل بن سالم بن عبد الله الفهيدة من يقدم لنا شعاره في مسار وتحديات هذا الشوط في هذا المهرجان ومع هذه الفترة الصباحية. عجايب هنا تتقدم على كل الأسماء. عجايب مع الناموس والانتصار. اللحظات الأخيرة مع الأمتار النهائية وعجايب المسيطرة. اليمامة قادمة على المركز الثاني. ولكن اليمامة هناك أيضا التحدي من عجايب الأقرب للناموس والانتصار. سلام عجايب، سلام الفهيدة، سلام فيصل بن سالم بن عبد الله الفهيدة المري من قدم لنا عجايب هنا في مسار وتحدي هذا الشوط. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت اليمامة لصالح بن محمد بن علي بن محمد الجرحب. وفي المركز الثالث وصول من بلشة لفهد بن عويضة بن فهد. بينما المركز الرابع وصلت خشف لراشد بن هادي بن محمد بن محسن بن ديلة. وفي المركز الخامس وصول من فلوى لعبد الله بن مبارك بن فالح العجمي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء. ولكن عجايب صاحبة ناموس هذا الشوط مع هذا التحدي الجميل تابعناها حتى اللحظات الأخيرة مقدمة هذا العرض المميز. تهانينا لراعي عجايب ولحظة الوصول مع ملخص الإعادة لنتابع معكم التوقيت الزمني. قاطع على 4 كيلومتر في توقيت مقداره 6 دقائق و10 ثواني 8 أجزاء من الثاني. تهانينا لفيصل بن سالم بن عبد الله الفهيدة المري على فوز عجايب بالمركز الأول في تحديات ومسار شوطنا العشرون. بينما المركز الثاني من وصلت مع ثاني المراكز اليمامة. وهذه لحظة الوصول. ناخذ التوقيت الزمني 6 دقائق و13 ثانية 6 أجزاء من الثواني. تهانينا لصالح بن محمد بن علي بن محمد الجرحب على فوز اليمامة بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز كان الوصول من بلشة توقيتها الزمني هو 6 دقائق و16 ثانية جزئين من الثاني. تهانينا والناموس لفهد بن عويضة بن فهد على فوز بلشة بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. التواصل مستمر مشاهدينا متابعينا الكرام وانطلاقاتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي سباقات اللجنة العربية الأصيلة. شوطنا 21 ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايته حامل لنا هذه الأسماء وهذه الشعارات المتميزة والجميلة. مباشرة نسير ونذهب مع الصدارة مع المركز الأول أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع بداية هذا الشوط. هناك مع المركز الأول الدوحة مع المركز الأول محمد
لمحمد بن عفاس بن محمد بن راشد المري، من يقدم لنا الدوحة مع الصدارة مع المركز الأول، بينما يتابع المركز الثاني مغثة لعبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري، بينما المركز الثالث وتابع القدوم والوصول من الغزيل لمحمد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري مع المركز الثالث، والمركز الرابع وتابع الوصول من شعار الدوسري مع زاهية فهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري، والمركز الخامس وتابع الوصول القدوم من منصورة حمد بن تخيل بن سالم الجربوعي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للخمسة الأسماء الأولى المتقدمة بمسار وتحديات هذا الشوط، لكن لنا عودة مع البداية مع الصدارة مع المركز الأول مشاهدينا متابعين الكرام. هناك البداية مع اللي غيرت موازين الشوط، مغثة لعبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري، ما غيرت وانتقلت نحو الصدارة نحو المركز الأول في هذا المسار المتميز والجميل، بينما المركز الثاني وتابع الوصول مع ثاني التحديات من قبل اللي واصل في هذا المسار. هنا الدوحة لمحمد بن عفاس بن محمد بن راشد المري مع المركز الثاني، والمركز الثالث وتابع الوصول والقدوم أيضا من زاهية لفهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري، والمركز الرابع وصول من شعار بن حباب يقدم لنا الغزي لمحمد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الوصول والقدوم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل في هذا المسار المتميز والجميل. وصلت هنا ايضا هقاوي جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري يصل مقدما لنا شعاره وتحدياته مع المركز الخامس. هكذا هي الخمسة الاسماء الاولى ونداؤنا الثاني للخمسة المراكز الاولى مشاهدينا متابعين الكرام. لكن عودة مع البداية، عودة مع الصدارة مع مغثة مع المركز الأول عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري، من يقدم لنا مغثة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط في هذا المسار المتميز والجميل، بينما المركز الثاني زاهية فهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري، والمركز الثالث وتابع شعار بن هوبش من يقدم لنا تحديات أيضا مع المركز الثالث مع هقاوي جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري، والمركز الخامس وتابع الوصول والرابع مشاهدينا الكرام من وصل الطواري محمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي يصل مقدما لنا شعاره المتميز والجميل قادم من السلطنة المشاركة هنا في أرضية ميدان الشحانية. يا سلام، وتابع أيضا الوصول من شعار بن ربيعة مع الغشامية جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يصل، لكن البداية مغثة مع الصدارة، مغثة مع المركز الأول بشعار عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري. ركز يا ناصر العمري، هناك مع البداية هي اللي تتابع مغثة مع الصدارة مع المركز الأول. يا سلام، بينما يتابع المركز الثاني بن هوبش والهاشمي قادم أيضا، والدوسري مع المركز الرابع مع تحديات زاهية، لكن مغثة مع البداية، مغثة مع المركز الأول بشعارك أيضا يا بن كردي عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري شعار السفير، من يقدم لنا أيضا تحديات المثيرة والمميزة مع مغثة مع الصدارة مع المركز الأول، بينما المركز الثاني وتابع طواري محمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي، والمركز الثالث وتابع شعار بن هوبش من يقدم لنا هقاوي جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري، المركز الرابع الدوسري، لكن مغثة والعروض المميزة. الله يا سلام، مرحلة الإقلاع والإبداع، مغثة مع الصدارة مع المركز الأول من تقدم عروضها الصباحية المميزة في هذا المسار كما عودتنا وعودنا. هذا الشعار الكبير يقدم لنا النوعيات المتميزة والجميلة في هذا العالم الساحر، عالم رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. سلام مغثة، سلام لشعار السفير على هذا الفوز وهذا الانتصار، ومشكور يا ناصر بن هدوب العمري على تقديم مغثة في هذا المستوى المميز. تهانينا والناموس إلى سعادة السفير على هذا الفوز وهذا الانتصار، والتهاني موصولة إلى أبو سعود أيضا في هذا المسار. تهانينا والناموس والتهنئة لك يا ناصر بن هدوب العمري على هذا الأداء المميز والجميل. المركز الثاني مشاهدينا الكرام من وصلت مع المركز الثاني الغشامي لجابر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، والمركز الثالث وصلت أيضا هقاوي لجابر بن علي بن حمد بن هوبش المري، والمركز الرابع
وصلت تواري لمحمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي والمركز الخامس. المركز الخامس وصلت أيضا مغادرة لحمد بن محمد بن علي بن جرحب المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط حيث كانت مغثة حاضرة مع الموعد لتهدي أيضا هذا الناموس الغالي إلى هذا الشعار المميز والكبير. تهانينا والناموس 6 دقائق وثانيتين و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني مشاهدينا الكرام وصلت مع المركز الثاني أيضا الغشامية وتوقيتها الزمني 6 دقائق و6 ثواني و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لجبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على هذا الفوز وهذا الانتصار. والمركز الثالث وصل شعار بن هوبش والتوقيت الزمني أيضا 6 دقائق 7 ثواني وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لجابر بن علي بن حمد بن هوبش المري. وتهانينا مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، لا تزال انطلاقاتنا مستمرة شوط تلو الآخر. نصل بكم إلى شوط ختام هذه الفترة الصباحية المخصصة لسن الحقائق في ثاني أيام هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. ينطلق هذا الشوط بآمال وطموحات هذه الشعارات المتواجدة على أرضية الميدان. مباشرة نذهب إلى الصدارة والقيادة للتعرف على الأسماء الحاضرة في هذا الشوط. وتابع المركز الأول من تفتتح الإذاعة الحذرة سعيد بن صالح الأسود من يقدمها في بداية هذا المسار. المركز الثاني الوجود يأتينا من تنظيم ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني الهاجري من يقدم انطلاقة تنظيم نعم على مستوى ثاني المراكز. المركز الثالث التحديات هنا من شودة محمد بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت من يقدم انطلاقة شودة مع ثالث المراكز. والمركز الرابع الوجود والتحدي هناك من المونديالية. هناك صالح بن راشد بن صالح الدعبة النابت من يقدم انطلاقة المونديالية. نقلتنا إلى خامس المراكز لأشاهد انطلاقة معزة جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري من يقدم انطلاقة معزة. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام نداؤنا الأول للخمسة المراكز المنطلقة في هذا الشوط. العودة مباشرة إلى الصدارة والقيادة لأشاهد شعار الحذرة من يتواجد هنا في بداية مسار. سعيد بن سالم الأسود من يقدم بن صالح نعم الأسود من يقدم انطلاقة الحذرة في بداية مسار هذا الشوط. من ينطلق في البداية والصدارة يقدم انطلاقة الحذرة بالأداء المميز والجميل في مقدمة هذا الشوط. يا سلام، ولكن شوف الضغط، شوف التحدي من تنظيم هذه اللي تقدمت إلى مقدمة الشوط تنظم صفوف هذا الشوط وتنطلق مباشرة إلى الصدارة والقيادة. ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني الهاجري من يقدم انطلاقة تنظيم اللي بدلت مسار التحدي وانطلقت إلى النقل المميزة هناك إلى صدارة الشوط. المركز الثاني تراجعت الحذرة بشعار بالأسود تتواجد هناك. المركز الثالث الوجود يأتينا من المونديالية صالح بن راشد بن صالح الدعبة من يقدم انطلاقة المونديالية غيرت وتقدمت إلى المستوى الثاني. المركز الثالث في هذه اللحظات شوف المركز الثالث هذه اللي واصله معزة جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري من يقدم انطلاقة معزة في ثالث المراكز. المركز الرابع تراجعت الحذرة سعيد بن صالح بن سعيد الأسود من يقدم انطلاقة الحذرة. المركز الخامس ونقلتنا إلى خامس المراكز لأشاهد الأسماء التي بدأت تتدخل في هذه اللحظات. وصلت السالمية عبد المانع بن
بن حسين بن مانع العقمي من يقدم انطلاقة السالمية. أبناء ميدان الشهيد يشاركون في هذا المهرجان، ولكن العودة مباشرة إلى الصدارة والقيادة. بدينا ندخل في الكيلومتر الأخير ونقلص من أمتاره للوصول إلى خط النهاية والوصول إلى التتويج بطلا من أبطال هذا المهرجان الختامي الكبير. يا سلام يا سلام، غيرت المونديالية، غيرت إلى الصدارة والقيادة صالح بن راشد بن صالح الدعبة من يقدمها هنا في الصدارة والمقدمة، ولكن وصل التنظيم تريد أن تستعيد موقع الصدارة، والقيادة تريد أن تنظم صفوف هذا الشوط، تريد أن تنظم الصفوف لتقود المسار، تقود المسار من جديد. ناصر بن حمد بن مسور الشهواني من يقدمها هنا في مقدمة المسار، غير التنظيم، انطلقت بانطلاقة مميزة، انطلاقة الفوز والنصر. يا سلام على الأداء الكبير اللي تقدمه تنظيم، بدأت تفارق الجميع، بدأت تفارق الجميع بالأداء المميز. سلامي عليك المرعب الصغير ناصر بن حمد بن مسور الشهواني الهاجري من يقدم تنظيم. يا سلام على الأداء الجميل في خاتمة أشواط هذا اليوم، ختامها مسك في الفترة الصباحية مع تنظيم ناصر بن حمد بن مسور الشهواني الهاجري. سلام يا المرعب الصغير، أسعد الله صباحك بهذا الفوز والانتصار. إذا تنظيم الناصر بن حمد بن مسور الشهواني الهاجري، أسعد الله صباحك بالأداء الكبير اللي قدمت تنظيم. المركز الثاني من وصلت المونديالية صالح بن راشد بن صالح الدعبة النابت. المركز الثالث كان الوصول من ربش فهد بن محمد بن علي بن محمد القرحة. بالمركز الرابع من وصلت العجفة أو العفقة مع عبد الله بن سالم بن فاهد الملامقة الهاجر. المركز الخامس من وصلت هناك مراسيل محمد بن سعيد بن عبد الله الحول المري. تهانينا والناموس للأخوة الفائزين، ونعود بالتهنئة لمالك تنظيم ناصر بن حمد بن مسور الشهواني الهاجري. ساعة وصولها إلى خط النهاية وتوقيتها زمن 6 دقائق 3 ثواني 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للمرعب الصغير. المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز ننتظر وصولها، ساعة وصولها إلى خط النهاية قاطعة المسافة في زمن وقدر 6 دقائق 8 ثواني 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك المونديالية صالح بن راشد بن صالح الدعبة النابت. المركز الثالث كان الوصول من السالمية إذا المركز الثالث السالمية عبد المانع بن حسن بن حسين بن مانع العقمي 6 دقائق 8 ثواني و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك السالمية والتهنئة لكافة الأخوة الفائزين في هذا الشوط. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام، شكرا لجميع الزملاء على التواصل. وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المتميزة، ونذكر من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة ريان الفضائية بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم، وهي الجزيرة لمالكها ناصر بن محمد بن راشد الدوسري من قدم لنا الجزيرة مع أول أشواطنا الصباحية. تهانينا والناموس الدوسري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر بصاحب الشوط الأول الرئيسي للجعدان أيضا هو نجم بشعار جابر بن محمد بن ناصر باللخن من قدم لنا نجم أيضا مع الشوط الأول الرئيسي للقعدان في صباح هذا اليوم. بينما نذكر مشاهدينا متابعينا الكرام بصاحب أيضا التوقيت الأفضل والأميز ما شاء الله. هنا أيضا الشوط الرابع والشوط الخامس هو بنفس التوقيت، وهن أيضا أصحاب التوقيت الأفضل والأميز في هذا الصباح، وهو الإحصان لجابر بن محمد بن حمد الدعية بتوقيت زمني وقدره 6 دقائق وثاني وجزئين من الثاني. وأيضا الشوط الخامس هي منوى لصالح بن حمد أبو شريدة العذبة بتوقيت زمني 6 دقائق وأيضا ثاني وجزئين من الثاني. تهانينا والناموس ما شاء الله على هذه الصدفة الجميلة مشاهدينا الكرام في هذا العالم الساحر، عالم رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة، شوطين بنفس التوقيت بنفس الأجزاء. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام. هكذا وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المتميزة، على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية في مساء أيضا الرموز في مساء هذا اليوم. هكذا مشاهدينا الكرام تقبلوا تحياتي وتحيات طاقم العمل الفني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.